مرحبا بكم مشاهدين لصوت الشعب. السلام عليكم. خلوني أسلم عليكم كلكم، ناس المشاهدين في فيسبوك وناس المشاهدين في يوتيوب وناس المستمعين في كلاب هاوس. وأيضا أنا برحب بالناس اللي هيجي يشاهدوا الحلقة لاحقا في فيسبوك، وكذلك الناس اللي هتجي تشاهد في يوتيوب، وبرضو الناس اللي هتستمع في كلاب هاوس. السلام عليكم بكل مقامات بتاعتكم السامية. ويا ريت توروني لو سامعين صوت مشاهدين في فيسبوك، وكذلك الناس المشاهدين في يوتيوب والمستمعين في كلاب هاوس بكل المقامات بتاعتكم. أنا ما يعني آخد وقت كتير في التحية وكده. لكن زي ما انتم شايفين العنوان بتاعتنا ان احنا دايرين نتكلم عن why has Kiir failed to implement the R-ARCSS 2018. لماذا فشل سلفا كير في تطبيق اتفاقية السلام المنشطة لعام 2015؟ ده الحلقة بتاعتنا الليلة. لكن قبل الدخول في الحلقة ونجاوب على سؤال، في تطورات كثيرة جدا في جوبا. And I want to talk about this development شوية before we proceed with our topic. Yep, okay. Thank you Abuna. Thank you so much. قبل ما نخش في الحلقة، في بعض الحاجات كده أنا داير أتكلم فوقهم. وانتوا كلكم بتتذكروا قبل شهر تقريبا لما تم تعيين جاكايا، قلنا عملنا حلقة هنا وقدمنا تحليل. And I was talking to one of my friend Gibel, and I hope he's listening. لأنه نحن لما عملنا حلقة، أنا شخصيا من الناس اللي ما كنت واثق إنه جاكايا ممكن يعمل حاجة في الواقع السياسي المعاش في جنوب السودان الآن. I was doubting him. القدرات بتاعته والإمكانيات بتاعته والإمكانيات بتاعت أفريكان يونيون، وكذلك إمكانيات بتاعت إيجاد، إنه المؤسسات دي ممكن تساهم في إجبار بريزيدنت سلفا كير ميارديت لإحداث مساومة سياسية بينهم مع الدكتور رياك مشار اللي هو قائد بتاع الحركة الشعبية لتحرير السودان، وكذلك المعارضة الخارجية الغير موقعة لاتفاقية عام 2018 للسلام اللي سموا نفسهم The Whole Out Group. I was doubting الحاجة ده، ولذلك لو كنتوا لاحظتوا أنا عدينا مسميات كثيرة لجاكايا، وكده قلنا له يا غزول ده المهم بسكويتي ولا whatever. لو انتوا تتذكروا الحاجة ده كويس. فعلا التحليل بتاعتنا مش صح. نحن we were right، كنا الصح. أي زول يتفق معنا على إنه جاكايا ده مثلا ما يقدر يعمل حاجة في جنوب السودان، you were right. وده كان البوزيشن بتاع voice of the people from the beginning. قلنا خلاص نحن ما نستعجل. لما زمان كنا في السودان بيقولوا قالوا الزول المستعجل يقول لك العجلة ده من اليابان، مش in other way. السودانيين كانوا بيقولوا إنه عجلة من الشيطان. فقلنا خلاص لو نحن كنا بنفترض إنه نحن كنا مستعجلين في التحليل بتاعتنا والتوقعات بتاعتنا للمندوب بتاع الاتحاد الافريقي جاكايا او كيكاويتي جاكايا، قلنا اوكي let hold ourselves down, let control ourselves, and also let keep watching him. what are you going to do؟ هو يعمل شنو؟ لكن استمرينا وقدمنا تحليل وقدمنا لو تذكروا دور بتاعت افريكان يونيون في الفشل الموجود الان في جنوب السودان وعوضة للحرب وعدم ممارسة ضغط على سلفا كير ميارديت. واتكلمنا عن الدول الخمسة، لو تذكروا الحلقة ده عملناها هنا، اتكلمنا عن الدول الخمسة بتكون السي 5 والشركاء بتاعتهم. جاكايا جاي جنوب السودان في المرة الأولى، ولو تذكروا لو ناس بتتذكر كويس الحلقات دي موجودة، انت ممكن ترجع ممكن ترجع ورا ل Voice of the People Forum on Facebook، ولا ترجع ل Voice of the People Forum on YouTube and you listen
my analysis what are we expecting from Jakaya visit to Juba Sudan. And by then, الناس اللي فيسبوك عملوا share the live video, share it. This is very important. Please give me a favor, share it. And by then أنا أديتكم تحليل من الداخل جنوب السودان ومن الناس اللي حضروا الاجتماعات مع جاكايا، الناس اللي حضروا اجتماعات من السيفل سوسايتي، والناس اللي حضروا اجتماعات من القوى السياسية والليدرشيب بتاعت كنايس، وكذلك delegation بتاعت SPLM-IO under leadership بتاعت دكتور ياك مشار درغون. By then a delegation was under عضو بتاعت مكتب السياسي تقريبا انجينير جوزيف ملوال. أنا وريتكم إنه اجتماع بتاعت ناس الآيو كان شنو مع جوزيف ملوال and what was their expectation from the meeting. أنا وريتكم الحاجة ده. The same thing الليلة I'm going to do the same thing. جاكايا جا جنوب السودان ونفس الكلام اللي قلناه طلع نفس التحليل بتاع وقت ده بموقف جبان ونفس الوصمة العار لازمت الجسم اللي اسمه أفريكان يونيون والجسم اللي اسمه الاتحاد الأفريقي. عشان كده مرة اللي فاتت قلت لكم يا جماعة ما ممكن ان احنا كقوة سياسية كمعارضة نعتمد على الاتحاد الأفريقي ولا نعتمد على African Union إنه what are they going to do, what are they going to offer to the people of South Sudan. We talk about الحاجة دي. إذن الحلول بتاعتنا هتجي مننا نحن كشعب بتاع جنوب السودان من خلال خيارين. We have two options for change in جنوب السودان. الخيار الأول ده خيار بتاع الخروج للشارع. يس طبعا الحكومة قاعدة تقول للجنوبيين يخوف الجنوبيين إنه يا جماعة أي زول بيطلع شارع أننا ما عندنا مسدس موية، ما عندنا قنبل شطة، عندنا سلاح حي. وقاعدين نرد نقول النظام بتاع سلفا كير ما في جديد. ما في جديد because نفس الجبروت التي تعاملت بها نظام بتاع سلفا كير مع شعب بتاع جنوب السودان من بعد عام 2013 ومن عام 2012 بعد مقتل بتاع إزايد أبرو. في كل الأحوال الشعب بتاع جنوب السودان قاعد تعيش قاعد تموت من قبل النظام بتاع سلفا. لو قاعد تموت بطلقة، لو قاعد تموت عن طريق بتاع اغتصاب زي، ولو انت قاعد تموت عن طريق بتاع مرض عادي. all people of South Sudan are dying. So ده الخيار الأول، والخيار ده is on table. خيار بتاع الخروج بتاع الشعب بتاع جنوب السودان إلى الشارع. الخيار الثاني خيار بتاع المقاومة المسلحة من قبل الحركات التي ترفع السلاح ضد النظام بتاع جوبا. الخيار الثالث والخيار ده أنا مستبعده خالص اللي هو خيار بتاع الانقلاب من قبل المؤسسات العسكرية الموجودة في جنوب السودان، لأنه ما عندنا مؤسسات وطنية في جنوب السودان ممكن إن هنا نعتمد عليه في إسقاط بتاع النظام بتاع سلفا كير. ده الثلاثة خيارات. ناو قبل ما أنا أخش في تحليل أنا نتكلم عن التوبيك إنه مثلا ليه سلفا كير رفض ينفذ الاتفاقية بتاع 2018. خلوني أنا أمشي فوق بعض الحاجات. امبارح طبعا خلينا نجيب لكم البوست ده فوق. خلينا نغير نشيل نفسي كده جاي شوية. البوست اللي انتم شايفينه قدامكم ده امبارح في حلقة بتاعت امبارح أنا عملت تعليق في كلاب هاوس، وأنا قلت في بوست أنا شفته في فيسبوك. البوست ده قاعد يقول إنه بنك المركزي، محافظ بتاع البنك المركزي هو قاعد يقول إنه في فيران ولا في فار في جنوب أكل 3 تريليون جنيه جنوب السودان. وفي تحليل بتاعتنا للحاجة ده أنا تقريبا أنا وجهت السؤال لماي براذر فيليمون، وفيليمون أنصرت exactly. هو قال لنا يا جماعة النازل ما قاصدين الفار البشري ده أو فار الإنساني، النازل قاصدين الفيران، ما قاصدين الفيران الحيوانات، لكن قاصدين الفار البشري أكل القروش ده. قبل الصباح أنا شفت البوست ده الجريدة اللي اسمها الحدث في أونلاين نزلت البوست إنه وبنك المركزي في جنوب السودان بتنفي
إنه ما في قروش أكلهم فيران في جنوب السودان. لكن also وفقا لتجربتنا و يعني تعاملنا مع نظام بتاع سلفا كير والمؤسسات بتاعتها الضعيفة، مبدئيا ما في نار من دون دكان، مش كده؟ الأشياء في جنوب السودان بتطلع في شكل إشاعات وبعد ذاك بتنفوا الحاجة ده. إذن المصدر بتاع الإشاعة ده وين يعني؟ هل الزول الناس اللي طلعوا الجرايد اللي كتبت ده إشاعة ولا غير كده؟ المهم لا تجد إنه نفوا الحاجة ده. لكن في زول ذكي جدا، مولانا فولينا أوك. Just give me a second. أنا خليني أيوة thank you God I were able to reduce it. مولانا فولينا أوك في صفحته في فيسبوك هو كتب حاجة كده، وده فيه نوع من الذكاء قانوني، وفيها نوع من السخرية بتاعت إنه هو كتب شنو زي ما ناس المشاهدين الفيسبوك شير ذا لايف فيديو قبل ما نخش في الحلقة كده. let us try to analyze الكلام اللي قاله مولانا فولينا أوك. مولانا فولينا أوك لفرضية إنه في كلام زي ما نفذ البنك المركزي كالعاده في مع نظام بتاع السلفه، هم بيطلعوا اشاعه يا اما هم اكلوا القروش ده او ريد في انتنشن دايرين ياكلوا القروش ده، سو دايرين ياخدوا الشعب بتاع جنوب السودان امام امر الواقع. بل المهم ليف ات سايد، خلينا ناخد اشاعه البنك المركزي نفى الاشاعه ده. لكن انا قبل ما ننفي الحاجه دي ليت اس تيك فرضيه بتاع الكلام اللي كتبه مولانا فولينا أوك. مولانا فولينا أوك كتب قال انه انا نقرا البوست اللي قدامي ده، قال دايرين زول في الرياضيات يحدد كم تبلغ 3 تريليون من الأوراق المالية بالطن، يعني بالطن، يعني بالطن كده الكمية بتاعت الورق ده كم. ده السؤال بتاعت مولانا فولين أول. والمساحة الممكنة لتخزين الورق ده القروش 3 تريليون ساوث سودانيس باوند كم. وايضا ده شغل بتاع الرياضيات، شغل بتاع الرياضيات وده شغل بتاع الفيزياء. and I'm going to answer a question to جنوبين just for the benefit بتاع انه benefit بتاع داود what is. انا ما حبيت قبل نعمل تعليق في كتابه، انا كنت مشغول. بعد كده انا قلت let me انا during my live video I will make comment للسؤال بتاع مولانا فولينا أوك. and I hope مولانا فولينا أوك is watching this live video والناس التانيين اللي عندهم interest to hear the answer بتاع الإجابة بتاع السؤال بتاع فولينا مولانا فولينا أوك. فهو قال هو داير يعرف الثلاثة كم تبلغ 3 تريليون من الأوراق المالية كم ورق بطن، والمساحة الممكنة لتخزين ال 3 مليون ده قدر شنو، وحجم بتاعت الفار الممكن ياكل القروش ده، أو عدد بتاعت الفيران التي تستطيع ابتلاع تلك الأطنان، والفترة الزمنية الفيران ده ممكن ياكل القروش ده. بجد بعد الرأي الفني ده أنا داير أدرس إمكانية رفع دعاوي الإتلاف ضد الفيران. طبعا ده كلام قانوني جدا، لكن أنا داير أجاوب على السؤال بتاع مولانا. طبعا ده سؤال مهم ولازم يجاوب عليه بالافتراض. أول حاجة السؤال طبعا فيها نوع من السخرية، لكن هنا وفيها نوع من المداعبة وقانونية، وفيها نوع من يعني ذكاء قانوني جدا يعني. وده حاجة كويس جدا أنا أشيد به من القدرات العالية لدي القانونيين بتاعتنا في جنوب السودان. و يعني بدل ما ندخل في الدعاوي ضد الفيران، لأنه مولانا هو داير كزول كوكيل نيابة كمحامي، هو داير يرفع دعوة ضد الفيران وحجم الكبير بتاع القروش اللي أكلوا فيران في جنوب السودان. البنك المركزي نسل they already decline deny الحاجة دي، لكن also خلينا نجاوب لفايدة بتاع الشعب بتاع جنوب السودان وكده. أول حاجة السؤال الأول بتاع مولانا فولين أوك هو قاعد يقول كم يساوي 3 تريليون ورقة نقدية بالوزن. ورقة نقدية بالوزن، نفترض إنه الورقة النقدية المتوسطة، يعني ورقة النقدية هنا بنتكلم فوق ده متوسط كويس، الحجم بتاعه متوسطة زي الورق بتاعنا العادي ده، زي بتاعت جنيه جنوب السوداني، ولا كم عندنا جنيه ومهم
5 جنيه. والمهم قروش تانا طبعا اتطور انما انا طلعت بقى ما اعرف في 100 في 50 في حاجات زي دي. لو اخذنا قلنا ناخذ القروش اكبر ورقه، لو في زول ممكن يكتب لي اكبر ورقه بتاعت قروش بتاعنا في جنوب السودان ده كم؟ ده 100 جنيه ولا 200 جنيه؟ لانه شغله دي جاتك وفقدت القروش بتاعت جنوب السودان، فقدت القيمه بتاعتها. لو في زول ممكن يكتب لي تحت من الناس قاعد يكتب انه اكبر قروش كم للناس اللي قاعدين في جنوب السودان، هل ده 100 جنيه؟ اوه ماي جاد، قالوا ده 1000 1000. از اوكي تمام. اوكي ثانك يو في سي. اوكي ناخد كلام بتاع بي سي، قالوا اكبر ورقه عندنا في جنوب السودان ده 100 1000 جنيه، 1000 جنيه. اوكي لو اخذنا انه الورقه النقديه المتوسطه دي الوزن بتاع الورقه دي يا اقرب الاوراق بتاعت الساوث سودانيس باوند، اخذنا انه الوزن بتاع الورقه بيساوي 1 جرام. الوزن بتاع الورقه بيساوي 1 جرام، وانتوا فاهمين الحاجه شنو. اوكي اذا وزن بتاع الورقه الواحده في جنوب السودان بيساوي 1 جرام، معناه اذا اننا نعمل شنو هنا هنا نضرب 1 جرام في 3 تريليون. كويس، 1 جرام في 3 تريليون. ركزوا معي جدا لان انا اوصل لنتيجه، ده يجاوب على السؤال بتاعت مولانا فوليناو. اتفقنا انه الورقه الاكل فارده في البنك المركزي ده بيساوي الوزن بتاع الورقه دي كان وزناه بيساوي 1 جرام. اذا هنا نعمل شنو في الحسابات بتاع الرياضيات؟ نضرب 1 جرام في 3 تريليون. اذا الاجابه هيقوم يدينا لناس بتاع الرياضيات وناس بتاع الفيزياء اللي قاعدين يشاهدوا هذا اللايف فيديو. طبعا انا استاذ بتاع الفيزياء وات سيم تايم استاذ بتاع الرياضيات لزمن طويل جدا انا ما درستها، but is it okay let go forward. اوكي اذا هنا اتفقنا هنا بعد ما ضربنا جرام يا فولينو مولانا فولينو وللناس المشاهدين، عندنا 3 تريليون جرام بتاع الورق. 3 تريليون جرام بتاع الورق، لانه انت هسه انت داير الحجم بتاعت الورقه. اذا النتيجه النهائيه بتاعتنا هنا بتاعت حجم الورقه حوالي 3 مليون طن. ده طوالي بديك بالطن يا مولانا فولينو، النتيجه بتكون عندك 3 مليون طن من اوراق النقديه. معناه الورقه الاكل الفارده 3 مليون طن. انت لقيت طبعا اجابتك هنا بتتكلم عن طن، انها 3 مليون طن. والحجم التقريبي بعدك نمشي للسؤال الثاني. الاجابه الاول الحجم بتاع الورق يا شيخ دينكا انت قاعد تطلع اخوي الشغل. معناه الورق ده كله بالجرام بالطن على سبيل الجواب بتاع مولانا فولينا 3 تريليون، وافترضنا انه حجم الورقه الواحده بتاع القروش الاكل ده يساوي 1 جرام. ضربنا 1 جرام في 3 تريليون بدينا تقريبا 3 تريليون جرام. طوالي 3 تريليون جرام بالطن بدينا 3 مليون طن تقريبا. الحجم بتاع الورق ده كله قروش الاكل ده بالطن يا مولانا لو قاعد تشاهد هذا اللايف فيديو بيساوي 3 مليون طن. اوكي ده نقطه. let move forward. اوكي اذا اننا 3 مليون طن من الاوراق النقديه الاكلهم الفيران. ده نقطه. نمشي لنقطه نمره 2. بعد ما عرفت ان الحجم الطن عندنا كم كميه بتاع الطن هنا من الورق النقدي ده، عندنا 3 مليون الاوراق 3 مليون طن بتقريب. اذا المساحه بتاع التخزين بتاع القروش ده في جنوب السودان كم؟ الورقه الواحده زي ما انا قلت، الورقه النقديه واحده حجمها تقريبا كان جينا بتقريب بيساوي 0.0 لتر. اوكي 0.0 لتر تقريبا. بعد يعني 0.0.01 ده لتر ده بعد التقدس، بعد ما قدسوهم وضغطوهم بعد التقدس الغير، يعني هنا ممكن ناخد انه بعد التقدس الغير مضغوط ما نضغطها شديد عشان نقدر ندي مساحه بتاعت انه نحافظ على الورق القروش دي كما هي. اوكي اذا لو ما ضغطناه معناه حجم تقريبي للتخزين بيساوي الورقه النقديه واحده الحجم بتاعها تقريبا بيساوي 0.01 لتر. اوكي اذا 3 تريليون ورقه بالتقريب
بيساوي 3 مليون لتر. اوكي، يساوي 3 مليون لتر. لو انا سينا اننا دايرين نعمل شنو؟ اننا في النهايه دايرين نصل للحجم بتاع المساحه القروش ده شالوه قدر شنو. يعني بتقريبا المستودع اللي اننا دايرينه يا فولينا مولانا فولينا اوك وللشعب بتاع جنوب السودان، القروش اللي اكلوا الفار ده، المساحه اللي اننا دايرينه بالتخزين القروش ده 10,000 اللي هو مستودع بحجم 10,000 10,000 ملعب كرة قدم. 10,000 ملعب كرة قدم ممتلئ لارتفاع عدة أمتار. لممتلئ يعني ممتلئ يعني 10 قدم مساحة. أنا ما أعرف مساحة بتاعت كرة قدم بتاعنا في جوبا ده كم، ما يصل المساحة دي. لكن المساحة اللي ممكن يخزنوا به قريدة 3 تريليون ده أنت محتاج لاستاد بمساحة بتاعت 10,000. كويس، مستودع بحجم 10,000 ملعب كرة قدم ممتلئ لارتفاع عدة. خلوا الموضوع بتاع الارتفاع. طيب السؤال ده، هل الفيران ممكن تمتلئ هذا؟ بعدك بتبقى هنا عرفنا المساحة فوقينا المساحة بتاع استاد بتاع كرة قدم يعني المساحة بتاعه 10,000 وكيلو ممتلئ بالورق وكده لعدة أقدام، يعني ما ساكت بيمشي كده لكم قدم فوق. طيب السؤال المنطقي، السؤال الثالث، هل الفيران ممكن تمتلئ هذه مثلا القروش مثلا؟ اوكي، هنا هنا طوالي بنتحول وبنمشي هنا بندخل في حاجه هنا بنسميه الفيزياء البيولوجيه. الفيزياء اللي هو بيولوجيكال فيزيكس، انا هنمشي للفيزياء البيولوجيه. اذا الفار الواحد اخذنا هنا بنعمل حسابات. الفار الواحد تقريبا بياكل ما بين 3 الى 5 جرام يوميا من القروش ده. اوكي، انا هسه داير نضرب ده كم فار هنا دي. هسه دايرين النقطه الثالثه ده الاخيره الثالثه، انا داير نضرب لمولانا فولينا هوك ده كم فار اللي هنا دايرينهم عشان ياكلوا القروش بتاع ياكلوا 3 مليار 3 تريليون جنوب السودان، والقروش ده بتتاكل في كم يوم. اوكي طيب. I know this is so funny مش كده؟ but ده حسابات. let's move forward. اذا الفار الواحد بياكل 3 الى 5 جرام يوميا. لو افترضنا الحاجه ده اللي بياكله الفار في اليوم. اذا نفترض لو افترضنا نفترض انه الفار في اليوم ياكل 5 جرام. اوكي، افترضنا هسه بالافتراض انه الفار الواحد في اليوم بياكل 5 جرام من القروش دي، او مثلا بياكل 5 اوراق. اذا هنا دايرين نضرب الحساب انه مثلا 3 مليون طن. هسه هنا 3 مليون طن. 3 مليون طن ده هياكلوا كم فار؟ هياكلوا 3 مليون طن. انزل 3 مليون طن على كم؟ على 5. مش 3 مليون طن بتاعت كميه بتاع قروش ده هنا اتفقنا قبل 3 مليون طن. معناه انت هتضرب 3 مليون طن على الخمسه، اللي هو انه فار الواحد في اليوم بياكل 3 جرامات، مش بياكل 5 جرامات. انا شيلنا 5 بدل 3، شيلنا 5 جرام في اليوم. اذا انت هتضرب 3 مليون على 5. 3 مليون على 5 في اليوم بديك اكشولي 600 مليار فار في اليوم. يعني يا جنوبين بكل بساطه أنا هنا يا دي مولانا فولينو في اليوم الواحد أنا هنا محتاجين ل 600 مليار فار في اليوم. طيب أنا داير أسألكم سؤال، العدد بتاع الفيران، عدد بتاع الفيران القاعدين في جنوب السودان عددهم كم؟ ده برضه نخلي لكم للذكاء. معناها داير نضرب للجنوبين الفساد القاعد يمارسوا نظام بتاع سلفا كير. This is very interesting مش كده؟ بكل بساطة يعني هسه أنا هنا محتاجين في اليوم ل 600 مليار فار في اليوم الواحد. طيب 1 مليار فار، طبعا لو اخذنا 1 مليار فار، خليك من ال 600 مليار، لو اخذنا 1 مليار فار طبعا ده رقم خيالي جدا مش؟ اذا 1 مليار فار بتحتاج يوميا الى 600 فقط. ده نظريا، انت محتاج ل 600 نظريا فقط.
طيب، ولكن عمليا طبعا الفئران لا تستطيع اكل الاوراق بكميات كهذا او كهذه، طبعا دي كميات كبيره جدا. النظام البيئي ذاته هينهار قبل الوصول لاي رقم تقريبا. يعني النظام البيئي ذاته بتاعتنا في جوبا اذا عندنا كميه كبير 1 مليار فار في جوبا، ده هيكون كارثه جدا. اذا انت هتضرب 600 يوم تقريبا، 600 يوم تقريبا تحولوا ال 600 يوم لو حولناه للشهور هيكون كم للناس اللي قاعدين يشاهدوا هذا اللايف فيديو باليوم؟ معناها 600 لو اخذنا اليوم الواحد بيساوي الشهر الواحد فيه 30 يوم، معناه انت هتقسم 600 يوم على 30. ما بكل بساطه عشان ال 3 تريليون جنوب السودان ده الفئران ياكلوا، اننا محتاجين ل 20 شهر. We need 20 months. طيب اننا سؤال بنطرح ناس البنك المركزي، قروشكم ده اكلوا في كم شهر؟ قروشكم ده اكلوا في كم شهر؟ كويس؟ ده سؤال انا بخلي لكم. لا يا مولانا فولينا انا جاوبت لك على السؤال بتاعك. اننا محتاجين بكل تفصيل، الفيديو موجود وانا خليها نمشي قدام نخش في الحلقه. ده جانب. النقطه الثانيه في الحلقه اللي انا داير ادخل عليه، خلينا نشيل انا جاوبت على السؤال بتاع مولانا فولينو. اننا محتاجين يا جنوبين، نحن محتاجين ل almost 600 مليار فار الممكن ياكلوا القروش 3 تريليون. ساكت كده قلنا 1 مليار فار ده ساكت في الجنوب ده كم. طيب the second point بتاعتنا في الحلقه لانه ده كله is connected. النقطه نمره 2 دي نقطه بتاعت زياره بتاعت جاكايا. جاكايا جاء لجوبا، وانا خلينا نجيب لكم البوست بتاع رياض اوتومازيج. as he concluded his visit, AU envoy Jakaya Kikwete call on South Sudanese leaders to unite and assure successful December election. طيب معناه يا شعب بتاع جنوب السودان، الزول اللي كنا متوقعينه انه عنده اساموسه، والزول اللي كنا متوقعين يجي ويخترق الاوضاع ويضغط النظام بتاع سلفا كير، طلع بعد ما رجع جاء زيارته الاخيره رجع من الجوبا وإز calling for election. والان جاكايا طلع كومبليتلي وقاعد يتكلم عن الانتخابات في جنوب السودان. Now let me play this audio before we move forward. I want you guys to listen to this. Just came here to get an update, a debriefing on my consultations here. I'm hopeful and I encourage the people of South Sudan to be hopeful. Yes, to remain united and make sure that there is successful elections. There is structured implementation of the R-ARCSS. That's the basic guide you have for the moment. Well, I'm encouraged with my discussion with the President and look forward to successful implementation of the 2018 agreement and the subsequent decisions that have been taken. انتوا هسه زي ما ذكر اختي افاف دانيال هنا قال ما في فيران بكميه ده في جوبا. صحيح يا اختي ما في فيران، باقي ده تحللوا بنفسكم. يوم ده قالوا في فار كبير كده بياكل في قروش، هسه قالوا 3 تريليون اكلهم فيران. بعدها الجنوبين فكروا هل في فيران في عدد زي ده في جوبا ولا ما في. الكلام بتاع استنى بتاع جاكايا للناس المشاهدين بتاع الحلقه مهم جدا، ونستطيع ان نقول قطعت جاكايا قول كل خطيب. يعني جاكايا already is make it clear to the people of South Sudan, to the international community, to the opposition إن يا جماعة only people of South Sudan you guys have to unite، وما في طريقة قدامكم كمعارضات وإلا تمشوا للانتخابات في ديسمبر 2022. كلام جميل جدا. أنا أقول لجاكايا شكرا لك يا بريزيدنت جاكايا، وانت ما جيت بحاجه جديد لانه already we talk about حاجه ده هنا and we predicted الكلام ده هنا قبل ما نمشي قدام. ده نقطه نمره 2 انا لسه جاي للتحليل. نقطه نمره 2 خلينا نجيب رياكشن بتاع وزاره الخارجيه بتاع جنوب السودان لكم انتم، عشان لما نجي للتحليل بعدين لاسباب ليس سلفا كير ما نفذ الاتفاقيه.
الرؤيه والمستقبل بتاع جنوب السودان بعد خروج بتاع جاكايا الليله من جنوب السودان هيكون شنو؟ What are we expecting? How the opposition, how South Sudanese opposition, they are going to react into this. الحركة الشعبية في المعارضة SPLM-IO, they already reacted yesterday. They reacted ويت في صفحته الشخصية. أنا ما قدرت أعمل شورت سكرين، لكن هو reacted قال ما في انتخابات هتتعمل في المناطق الواقعة بتاعت الحركة الشعبية في معارضة. ده كلام clear statement from the acting chairman of the SPLM-IO. قال حاجة تاني كمان، قال أي زول you call yourself انت زول قاعد تمثل مفوضية بتاع الانتخابات في جنوب السودان، لو انت تطاول عليك نفسك ورقبتك وانت دقست وانت جيت في مناطق بتاعت سيطرة بتاعت SPLM-IO ويد قال أنا طوالي أنا أدخلك ونحن أنا أخلتك في السجون بتاعت الحركة الشعبية في المعارضة. سجون بتاع الحركة الشعبية في المعارضة شنو؟ يا إما أنت تكون السجن الفيو قشدك، يا أنت تكون سجن محفور تحت الأرض، واحد من الاثنين. يعني حالتك تو سرفايف بعدها هيكون صعب. يعني أي زول بتاع مفوض الانتخابات لوش مشيت مناطق بتاع الحركة الشعبية في المعارضة for you to survive هيكون صعب عليك. So it is better for you to keep your own safety. لو حكومة بتاع كير قال لك اسمع انتوا ديليجيشن بتاع الانتخابات ماشيين في مناطق بتاعة الحركة الشعبية في المعارضة، فر بجلدك وطوالي دوس نفسك في جوبا ولا في ملكال في اي محل تاني، قول انا I'm not going to the areas بتاع SPLM-IO لانه your life will end up in vain. كويس؟ يعني فيوتشر بتاعك ومستقبلك هيكون مجهول، ما هيكون معروف. ده بوينت نمبر 1. ده بوزيشن بتاع SPLM-IO في المعارضة. حتى الآن المعارضات الثانية UPA لسه طبعا ما عملوا ستيتمنت لأنه بيكونوا منتظرين ابديت من جاكاي لأنه مشوا لتنزانيا. in addition to سوما بقيادة بتاعت جنرال توماس برضو كان هم مشوا لتنزانيا ما برضو قابلوا جاكايا، معناه الناس زيل لسه ما طلعوا ستيتمنت انه في انتخابات ولا ما في انتخابات. الحاجة الثانية في دعوة بتاعت حوار انتر بارتي ولا انتر ما اعرف وي كول ات بوليتيكال انتر بارتي دايلوج المشي يتعمل في جوبا الشهر الجاي. برضو اننا متوقعين انه جاكايا is going to update opposition, is going to update SOMA, is going to update UPA and is going to update PCCA اللي هو بقياده بتاعت ابرم والج وانجينير رجب معدس انه الزياره بتاعت جاكايا conclusion بتاعه كان شنو لجوبا. And then also we as people of South Sudan and we as opposition activists online will take it from there after we hear from our own leadership actually their official position against the election, because Ziyara Bita Jaka itself is telling us in the regime they regard anything, and this so-called African Union, this weak institution, kalam na gado gulu kulu mara, and I don't trust this so-called African Union with the so-called IGAD ديل عبارة عن مؤسسات ضعيفة بتخدم مصالح بتاعت الأنظمة الشمولية والأنظمة الدكتاتورية في أفريقيا. عشان كده أنا ما كنت يوما متوقع من أفريكان يونيون. The same أفريكان يونيون هم كانوا قاعدين أشرفوا على توقيع بتاع اتفاقية السلام الوقع مع 2018 والإيجاد، وكانوا قاعدين يشاهدوا بعيونهم لما سلفا كير مياردت كان قاعد يخترق اتفاقية بتاع 2018. African Union, they were there. They were watching. They did not say anything. The so-called IGAD also, when Salva Kiir was actually destroying and failing to implement the 2018 peace agreement, the so-called IGAD, they were watching. And by then, President Omar al-Bashir was still in power. They did not say anything. لأنه بالنسبة لهم اتفاقية بتاع 2018 agreement وقعوا تم توقيع عليها للحفاظ على مصالح بتاع الدولتين، مصلحة بتاع يوغندا ومصلحة بتاع الدولة بتاع السودان في جنوب السودان. وتوداي عمر البشير ما موجود ان باور، لكن موسيفيني هو ظل المسيطر على الواقع في جنوب السودان والسبورتنج نظام بتاع سلفا كير والخالق جوطة في الريجون in support to this. So now الواقع very clear to opposition, to the people of South Sudan, إنه Jakaya is siding up with the government
زي كلام بتاعه التعبان اللي قالوا قبل شويه، كلام بتاعه الضعيف. these African leaders وطلع من السلطه بكون دايرين قروش. انا قلت المره اللي فاتت ناس عشان ما يزعلوا مني، انا I said this. انا قلنا قبل كده when we analyze هنا، وانا كان دعوتها امباسر ايمانويل، انت تعالي يا امباسر ايمانويل، نحن خلينا نستفيد منك، لان انت دبلوماسي، ولهذا لسه عندك كونكشن وكنت سفير، يعني ما زول ساكت زينا كده. tell us كده explain what are we expecting from the so-called African Union and what are the so-called IGAD analysis. it was clear في المنصه هنا. امباسر ايمانويل ادى التحليل بتاعه، بعدها نحن كناس سياسيين اضفنا التحليل بتاعنا، نحن ما متوقعين، لانه these African leaders they actually following they something they came up with it, and they call it African solution to the African problem. This kind of rubbish and nonsense idea بتاعت انه we solving، ما في leadership بتاعت African they solve African problem، ما في. معظم الدول الافريقيه فيه dictatorship. الرئيس موسيفيني ده قاعد في السلطه 44 سنه، 44 years right now الزول ده قاعد في السلطه. What did African countries say؟ المره اللي فاتت المعارضه في كينيا لما بيطلعوا عينهم في يوغندا، what did they say؟ nothing. African Union قالوا حاجه ما قالوا حاجه. Now بالنسبه لنا، ونقطه التحليل بتاعنا بتاع الليله في الحلقه ده مهم لصوت الشعب. and I hope that will not be the last حلقه بتاعي for the next 1 month في Voice of the People Forum، maybe بالذات في يوتيوب وفيسبوك. I hope انه في ايامات الجايه will have time whereby لو الشعب بقى كويس I will be able to come up again also contribute. Otherwise we are going to shift everything to the clubhouse, so follow us on the clubhouse for you to follow up any update لحد ما we come back again to US, but that will continue. So في الواقع زي ده وفي القاعد يصل ده، معناه انه محتاجين ندي قرايه كامله للمستقبل بتاع العمليه السياسيه في جنوب السودان. والمعارضه في جنوب السودان لازم يخطوا نفسهم انه already they were betrayed by the so-called African Union. المره اللي فاتت وقعنا هنا قلنا يا جماعه علينا متوقعين شنو من ساوث افريقيا؟ زول اللي اسمه رامافوزا ده زول انتهازي، وعنده ملفات بتاعت فساد في التاريخ بتاع الدوله بتاعت ساوث افريقيا. عندنا متوقعين شنو؟ جاك رامافوزا عنده بزنس انفستمنت في جنوب السودان، عنده استثمار مع نظام بتاع سلفا كير في جوبا، and is a close friend to the Kiir regime. عشان كده لما كير مشى ساوث افريقيا الشهر اللي فاتت، كير لما جاء راجع طوال ساوث افريقيا قال نحن we are supporting election. Now what are we expecting? What are we expecting differently from جاكايا؟ وجاكايا قاعد يمثل رامافوزا وقاعد يمثل افريكان يونيون. باقي ده بنخلي لكم. تعال نمشي لرياكشن بتاع وزاره الخارجيه بتاعتنا في جنوب السودان. وزاره الخارجيه بتاع جنوب السودان they reacted in this way. انا let play this audio. Before His Excellency Kakwete departed, he had a debrief with His Excellency Salva Kiir, the President of the Republic of South Sudan. In his departure, His Excellency Kakwete is pleased with his consultation while in Juba, and he wishes the people of South Sudan a prosperous election in December. He emphasized that at the time of his departure, His Excellency Kakwete expressed his satisfaction and gratitude with His Excellency President Salva Kiir Mayardit and the people of the Republic of South Sudan for his warm reception accorded to him and his delegation. He said that he is satisfied with the level of preparedness and readiness of the people of South Sudan for the forthcoming election. انتوا يا شعب بتاع جنوب السودان استمعتوا للرياكشن بتاع وزارة الخارجية بتاع جنوب السودان بعد خروج جاكايا، بعد مشي اجتمع مع بريزيدنت كير، والراجل طلع مبسوط جدا وبيضحك. طبعا الراجل ده راجل غريب جدا، اوكي يعني كده مبسوط، شكله كده زاره غريب جدا، يعني زي شكل بعض الناس عندنا في امريكا هنا. but it's okay and I don't want to go into that. so مبسوط جدا، he was so happy and smiling في كل الزيارات بتاعه مع الرجيم بتاع سلفا كير وكده. عمل الستيتمنت ده انه leaders wish leaders بتاع ساوث السودان يعمل انتخابات ناجحه وهو طالع من جنوب السودان. طيب ده كلام بتاع وزاره الخارجيه. ناو امبارح جينا هنا واتكلمنا عن مفوضيه الانتخابات بقياده بتاع البروفيسور أبنديغو، وعملنا تحليل
لمؤتمر الصحفي اللي هم عقدوه قبل يوم 22 يوم الاثنين. حسب المعلومات اللي عندنا والمعلومات اللي جاتنا زي ما انا قلت امبارح، انه عشان تعرفوا الناس المتقوضين وتنظر في الوجوه بتاعتهم بتاعت اللجنه بتاعتهم فوضى الانتخابات. قلت لكم امبارح look at the picture. انا ثبت الفيديو قلت لكم يا اخي look at the picture and you judge by yourself. عين للصوره ده واحكم بنفسك. ده بوريك دليل قاطع انه نازل they are not happy to come to do the press conference. والمعلومات اللي جاتنا اللي لقيناه انه نازل يعني هم تم ممارسة ضغط عليهم، وسلفا كير ضغط عليهم، وعدود سلفا كير ضغط على بروفيسور أبانديغو والمفوضية بتاعت الانتخابات انه لازم يمشوا يعملوا مؤتمر صحفي بشكل كده كده just let them go and do it. وعدود بيت سلفا كير ادوهم كان 7 مليون، لكن بروفيسور قال 6. المعلومة اللي جاتنا من مصادر بتاعتنا الناس دول ادوهم 7 مليون. وعدود سلفا كير وعد مفوضية الانتخابات تانية انهم هيديهم another 21 مليون دولار. هيديهم تاني 21 مليون دولار في الايام الجايه. طيب معناه هيكون عندك هنا 21 7 ولا 7 21 زائد another 21، انه بس باي شكل من الاشكال لازم مفوضية الانتخابات تعمل الانتخابات زي ما حكومه دايره حاجه كده. ده طوالي بيديك معلومه، بيديك انتباه انه بالرغم انه المبلغ لا تسوي شيء ولا تخطي جزء من الاتهاجات الفعليه للعمليه الانتخابيه في جنوب السودان، ولكن نحن هنقرا الحاجه ده انه ده كرساله نقراه سياسيا كرساله سياسيه من الحكومه. المبدا بتاعت الرساله هو انه الحكومه ماضيه في تنفيذ استحقاقات بتاعت انتخابات، واي شيء من الاشكال ده سيريس هم جادين وهم ماشيين قدام. ودي برضه رساله للانترناشونال كوميونتي وللريجون الان طلع واقفين مع نظام بتاع سلفا كير وكير يمشي الانتخابات انه نحن ماشيين وي ار موفينج فورورد. ولو في ناس يارجلوا الانتخابات ديل هيكونوا ناس بتاعت المعارضه بقياده بتاعت حركه الشعب في المعارضه وكذلك المعارضات الثانيه. انا شفت امبارح ستيتمنت من شيرمان جوزفين لاغو بتاع التنظيم بتاعه. جوزفين لاغو انا ما اعرف اي هاف كوبي اوف ات ولا ما نزلته في السكرين هنا. هي قالت انه التنظيم بتاعه they are ready to register، وجوزفين لاغو قاعد يقول we are ready for the election. معناه في احزاب سياسيه تانية هتتنازل عن الفري ريكويزيت بتاعت الانتخابات اللي نحن هسه قاعد تطالب بها الحركه الشعبيه في المعارضه وتطالب بها المعارضات الخارجيه الغير موقعه على اتفاقيه. ونحن already we are not refusing the election. opposition are not refusing the election. لكن هنا قاعدين نقول كمعارضه انه يا جماعه الانتخابات ده عندها شروط بتاعها. اوكي، الانتخابات عندها مستلزمات لازم يتم تنفيذ بتاعه. ده البوزيشن بتاع الاوبوزيشن ان كان ذا هول اوت جروب ولا ان كان ذا اس بي ال ام اي او. هنا يا جماعه في فري ريكويزيت بتاع election they supposed to be done before we talk about the election. Now also المعارضه قاعد تقدم النظريه بتاعت هنا يا جماعه الانتخابات في حد ذاته ما غايه، مش ما غايه. الانتخابات وسيله لممارسه الديمقراطيه. الغايه من الانتخابات هي انه يحصل عمليه بتاع تداول سلمي للسلطه، انه سلفا كير يدي السلطه لرياق مشار ولا لاماكول ولا لتوماس ولا لباغان ولا لايمانويل ولا لمولون ولا لهو ايفر جنوبين بيختاروا. ده الغايه الاساسيه وراء الانتخابات. لكن بالنسبه لكير رجيم بالنسبه لهم انتخابات الغايه. الحاجه الثانيه برضه قاعدين نقول لهم يا جماعه انتخابات ده is not an event كويس، is not a single event. انتخابات is a process is a procedure. في خطوات we build up on them. خطوه واحد، خطوه اثنين، خطوه ثلاثه، خطوه اربعه. يعني انت هسه داير تمشي الطابق الثالث. الطابق الثالث عندك قدام عندك اثنين عشان تصل للطابق الثالث في طريقتين. عندك اسانسير وعندك طريق انك you walk through the stair. So في عماره القطعت فيه كهرباء we take example بتاع الانتخابات. عندك عماره قطعت فيه كهرباء. اوكي، اذا عماره دي قطعت فيه كهرباء معناه الزول الماشي للطابق الثامن ولا الزول الماشي للسابع الثالث انت هتمشي بستير مش تمشي بالسلم تب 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 لحد ما تحقق الغايه بتاعك. اوكي،
يعني هسه اسانسير ما في، انت ما تقول no انا I'm going back I'm going to wait down here لحد ما بعدين اسانسير يجي. وإن in addition إننا هنا في يو اس لما يكون في fire alarms بيكون مكتوب انه في حاله بتاعت انه في موجود مكتوب زر في اسانسير في elevator انه يا جماعه اذا كان في fire don't use it، ما تستخدم الاسانسير. انت لو في الطابق العاشر don't use الاسانسير لو في نار. شيل الستير في exit معين they will show you there is a sign you will go and run it. بالنسبه للرجيم بتاع كير they are not getting this. ليه؟ بلانه نازل they are not interested to implement the peace agreement. ما عندهم الجديه، وده الحاجه اننا دايرين الشعب بتاع جنوب السودان يفهموا، لانه في ترويج من قبل النظام بتاع جوبا انه المعارضات بما فيهم الحركه الشعبيه في معارضه، المعارضات دي ما دايرين انتخابات. We need to refute الحاجه ده. دايرين ناكد لكل شعب بتاع جنوب السودان انه opposition South Sudanese opposition, the outside opposition, including the IO opposition, we are not against the so-called election بتاع President Kiir. We are not against the election. بالعكس المعارضة we are with election. أننا دايرين election الليلة ده، ونحن عشان نختبر شعب بتاع جنوب السودان بكل الجدية. هل الجنوبين ديل عندهم خلل في راسهم ولا الشعب بتاع جنوب السودان لسه في مكانتهم؟ إذا هل الجنوبين يصوتوا لسلفا كير الزول القاعد في السلطة لمدة 20 سنة ودمر البلد ومارس الفساد؟ وانا جاي الليله ده بي بيشن، انا جاي نوريكم ليه سلفا كير ما داير يطبق الاتفاقيه ده. حجم الفساد والكينجدوم شيب السلفا كير الداينستي السلفا كير ده قاعد يكرس له. هل نحن كجنوبين هل انتوا ديل اتصوتوا للزول ده؟ زول اول حاجه mentally is not fit, physically is not fit. كير ده ما قادر يجيف عشان نقدم خطاب زي الناس للشعب بتاع جنوب السودان، ما بقدر. كير ما بقدر 15 دقيقه بس 15 دقيقه. انا هسه كنت قاعد اتكلم لحد هسه 49 دقيقه I'm still speaking. 15 دقيقه كير ده ما بقدر. ده زول اللي انتوا دايرينه عشان تصوتوا له في انتخابات حره ونزيهه يبقى لكم رئيس، وبعد ذاك الزول ده زلاكم، خرب جنوب السودان، كرس القبليه، كرس للمحسوبيه، دمر المؤسسات، دمر النسيج الاجتماعي، دمر الوحده الوطنيه بين الجنوبين. بقينا الليله ده بننظر لنفسنا كقبائل. نينا بقينا تاني زمان يا الجنوب ما بخاف يوم شكل نام انينا الرجال شال نموت ماله. الليله ده زول انتوا قلت له يا الجنوب السودان يقول لك نال دينك يا اخي. يا الجنوب السودان بتاعت شنو؟ ليه؟ لانه كير فرتك جنوبين لدرجه انه نحن كرهنا بعض كقبائل، كرهنا بعض كقبائل، وبقينا ننظر لنفسنا كمجتمعات. الانتماء بتاع جنوب السودان بيجي ما في. ناس في كلام people are talking we want to destroy this country, we want to separate. دايرين نمشي اوكي. ده الكير وصلنا في المرحله ده. كير وصل الشعب بتاع جنوب السودان بقاكم انتوا intellectual باجس. كير ده بقى جنوبين، بقى مواطن الجنوبي الموظف بقاو متصول مثقف. انت زول متصول، انت زول شحات، لكن يا شحات يعني ما الشحات بتاعنا الزمان بتاع السودان اللي بيكون لابس ملابس ومشروط في جسمه وفي ظهره، ولا زول جعان كده ماشي كده مكعكع وسخان في السوق وقاعد يقول ادوني الله كريم الله كريم. نو 90 ولا 80% من المواطن شعب بتاع جنوب السودان بيكون متسولين، لكن متسولين بشكل كده منظم شويه. يعني زول بيكون لابس زي كده نظيف بنظارته ببدله وكده، لكن شحات. ده المستوى السلفا كير وصلكم له يا الجنوبين. سلفا كير وصلكم لمستوى انه ما في حاجه قدامكم غير فنيل الطاقيه الاحمر بتاع سلفا كير بتاع راس فيلم ده، وفنيل بتاعهم الاحمر ده، وبنطلون بتاعهم الاحمر. يا بيجا بس بقدموا لي الجنوبين اسفل مويه. ما في حاجه بقدموا لي الجنوبين الا اسفل مويه. اسفل مويه طاقيه احمر وفنيل احمر. ده البيجا اكل بتاع الجنوبين، ده بيجا مرتب بتاع الجنوبين. ده الحاله بريزيدنت كير وصلكم له يا شعب بتاع جنوب السودان. الليله ده بقينا وطوغه. شعب بتاع جنوب السودان بقينا وطوغه من قبل السودان. السودان نينا كنا قلنا له خرطوم باي باي يا جلابه، نينا خلاص ماشيين. كلكم جنوبين كانوا غنيتوا حاجه ده. قلتوا جلابه ده باي باي يا جلابه we are done with you. today وضع بتاعنا اسوأ من وضع اللي نينا كنا عايشين مع جلابه. today انت لو داير تعرف الوضع بتاع المواطنين بتاع جنوب السودان القاعدين في السودان، امشي مدني،
امشي الشماليه مره فات كسر لهم بيوتهم، بيو قاعدين في الحراره ساكت، قاعدين في فسحه مفتوحه. امشي للجزيره هتقدر تعرف الحجم بتاعت الماساه. قلنا خرطوم ايان، جنوبين كنا مفترين منينا ماشيين، افترينا على جلابه، قلنا لجلابه باي باي يا جلابه، ان هنا ما عندنا لكم اي حاجه، جلابه انتوا ناس مستعمرين. تمام. today اننا وضعنا سيء جدا، وضع بتاع المواطن بتاعتنا في خرطوم وفي السودان وضع صعب. لا هو عارف نفسه اللاجئ، لا هو عارف نفسه المواطن. لانه كيزان قالوا نحن الجنوبين ديل اننا ننزل لهم، طالما هم مشوا جرى جايين براهم اننا ديل ننزل لهم. يعني انت لا لاجئ، للمعترفين بك لاجئ عشان مفوضيه السامي لشنو لاجئين ياخذ مهمه بتاعك، ولا معترفين بك مواطن سوداني. وضعنا احسن في يوغندا، احسن في كينيا، احسن في اثيوبيا، احسن في اريتريا، لانك انت بتمشي معسكر ومسجل، انت عندك لاجئ وجناك ممكن تلقى التعليم البدون للناس في المخيمات. ده الوضع الكير وصلنا له. سو هنا كمعارضه واننا انتنشن انه نمشي انتخابات نغرر. لكن السؤال ده نطرح عليكم انتوا الشعب بتاع جنوب السودان، what kind of election we are talking about? What kind of election? This is the question. This is a trick بتاعت opposition. What kind of the election we are talking about? Are we talking about the sham election? انتخابات زيفة؟ انتخابات يعني فيه نوع من الغش؟ ولا are we talking about free and fair election? This is the difference between South Sudanese opposition and the regime of Salva Kiir election they are calling for it. This regime, they are not calling for free and fair election. Opposition, they are calling for free and fair election. How can you talk about the election and there is no political space? Opponent bita regime bita Salva Kiir, they are not allowed to mobilize politically in a free and fair democratic space in Juba, Sudan. They are not. You are not allowed to criticize the so-called SPLM ده. SPLM بالنسبة لأجهزة بتاع سلفا كير والميليشيات بتاعته الأمنية والعسكرية ديل، SPLM ده حاجة مقدس. رغم ده تنظيم فاشل، كتلة كده فاشل، وكتلة كده يتكون من الحرامية، ناس ما عندهم أخلاق وما عندهم مبادئ ولا عندهم دين للدولة اسمه جنوب السودان ولا للمواطن الموجود في جنوب. Now, let's go to the second point. Now, ده خيار بيبقى خيار بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. لو انتوا دايرين العبوديه ودايرين تستمروا تكونوا عبيد لسلفا كير، you guys go and vote for سلفا كير في الانتخابات بتاعه الجاي ده. Go and vote في الانتخابات بتاعه. And we tell you our position. النقطة الثانية في حديث بتاع جاكايا، أنا جيت قلت لكم هنا إنه يوم 20 يا جماعة، يوم 20 كان الفات يونيو في منتدى أفريقي اتعمل في جوبا. والمنتدى العمل المنتدى ده وزارة الخارجية مع أدود سلفا كير. ناس كتير كانوا بيتساءلوا طيب وزارة الخارجية وأدود سلفا كير يقيمان منتدى أفريقي جمعوا فيه دبلوماسيين UN ولاب لاب لاب وكل المؤسسات قاعدة في جنوب السودان. والزيبة بتاع أدود سلفا كير شنو؟ Nobody know that. وجود بتاع أدود في سلطة تنفيذية شنو؟ Nobody know that. What we know إنه أدود ده بيت بتاع سلفا كير، وسلفا كير قاعد تصنع بيت ده عشان يبقى رئيس لما سلفا كير يموت. لانه سلفا ده ديكتاتور، he decided already انه هيكون قاعد في السلطه كده لحد ما اخر يوم في حياه بتاعه. تمام. Now what is the very funny من المؤتمر بتاعتهم ده، المؤتمر they concluded that انهم هم هيعملوا حاجه سموها حوار بين جميع الاحزاب السياسيه اللي هو انتر بارتي دايلوج اتعمل في جوبا. وقالوا في يوم داك لما جينا قرينا المعلومه هنا، قلنا يا جماعه أدود قال انه المؤتمر ده هتتعمل الشهر الجاي. حسب المعلومات اللي عندي وحسب التواصل بتاع الرفاق في المعارضه مع المكتب بتاع جاكايا، مكتب بتاع جاكايا اكد لقيادات بتاعتنا في المعارضه انه yes they went to Juba, they came back to Juba. وكذلك الانتر بارتي دايلوج ده هيكون يوم 15 شهر 7. take a point. انتر بارتي دايلوج الدعوه له ده هيكون يوم 15 شهر 7 اللي هو 15 جون 15 2026. هيكون بين منو؟ هيكون بين الاحزاب السياسيه موجوده في الداخل يتحاوروا هل الانتخابات is possible ولا extension is possible. ده انا نخليك قاعدين للحوار. لكن النقطه المهم شنو؟ جاكايا ما وقف على كده مع أدود سلفا كير. جاكايا وأدود سلفا كير
جاء قال وصلوا هنا يا جماعه انا ذاتنا ما كده فقط، انا دي دعوه لسوما، انا دي دعوه ليو بي اي، انا دي دعوه ل اس بي ال ام ايو تدغير بتاع الويب يجونا في جوبا عشان يكونوا جزء من المداولات بتاع الاجتماع في جوبا. So يا ambassador Emmanuel Jawin وجنرال توماس you guys need to prepare yourself، وجنرال باغان وناس ملون وناس ستيفن بوي لازم ويت ناس ثاني ويت جهزوا نفسكم، لانه انتوا مدينكم دعوه ليوم 15 شهر 7 هتمشوا جوبا وتحضروا انتر بارتي دايلوج اللي هتتعمل في جوبا. ده المعلومه قبل اخذناه لقيناه من مكتب بتاع جاكايا، ما كنا عارفين يوم كم، لكن مكتب بتاع جاكايا اكد انه في يس الانتر بارتي دايلوج هيكون يوم 15 شهر 7 and also Soma and UPA they will be invited to attend an SPLM IO which led by Oyet Nathaniel Oyet. They will be invited to go to Juba to be part of the consultation. المهم يا جماعة, this is very funny والله العظيم. But I don't want to say anything. We're going to wait. We will wait لأنه المعارضات ما بيطلعوا statement وإلا هم ياخدوا official document. So Soma or UPA they will be waiting من Jakaya to communicate with them to tell them, you guys are invited for Juba, and then we'll hear from Soma and we'll hear from UPA and we'll hear from Uyet what is their reaction to the meeting. يعني شوف جهود بتاع جاكايا ده كله والجوط اللي عملوا جاكايا ونادى ناس سوما ونادى ناس UPA ونادى SPLM IO وناس civil society ناس رجب نادهم لتنزانيا قال أنا I want to consult with them. كل الجوط ده كله والآراء اللي قدموها جس جاكايا ده ما أدى احترام. He did not give respect to the opinions which given by oppositions. Did not give a respect. يعني just he dumped it, شال حاجة كده he dumped it into the garbage bin والآن agree with regime. أنا ما قادر يعني أفارق الدول، أنا بعرف قاعد يفكروا كيف. يعني زي ما قال واحد صاحبي زمان قال لي نازل هل هم قاعد يفكروا براسهم ولا قاعد يفكروا بمؤخرتهم؟ معلش يعني جاكايا هل هو قاعد يفكر في راسه ولا قاعد يفكر بمؤخرته؟ لأنه زول بيفكر بمؤخرته ده زول مثلا أنت تقول له opposition they are fighting with regime بتاع سلفا كير يعني لناس تاني ديل يعني ناس يقولوا يدور رشتهم يس يا ما هو يعني أنا ما أقدر أقول الحاجة باللغات بتاعتنا المحلية في جنوب السودان، نقوله باللغة العربية وقاعد يفكر بشنو يعني. لأنه لو جاكايا ده كان قاعد يفكر بمخه ما ممكن أنت تجيب اجتماعات ودول معارضان. Okay, Uyet is fighting. Soma is fighting. UPA they are preparing to fight the regime. Nas itogulom unas Rajab Mandizel kanu fi Juba. Togulom wallahi you guys are invited despite all this security concern. Umar Fad nas Emmanuel Gallo me jamaa nehna any consultation. Derina we are ready. Except Juba u Rwanda taban Juba de kan ma mujud. Lakin kan Uganda o Kenya. They Emmanuel or Thomas or the rest they are ready to go and meet with Juba regime fi Addis fi Tanzania fi Rome fi America whatever. يجينا جاكايا بكل البساطة ماشي جوبا ويجينا راجل يقول لنا اسمع you went to Juba and I did agree with Juba regime ودايرين كوميتو تمشي جوبا to be part of consultation. جنوبين look at this thing. Anyhow اخر حاجه عشان نمشي نخش في النقاط الثانيه وما عشان ما نمشي اكثر من ساعتين وندي فرصه للناس. جاكايا اخر حاجه اللي هو اجتماع بتاع جاكايا مع قياده بتاع SPLM IO. انا دايركم تركزوا في الحاجه ده كلام مهم جدا. جاكايا اجتمع مع ناس SPLM IO تقريبا اول امبارح كويس. والاجتماع بتاع جاكايا مع قياده بتاع SPLM IO اجتمع تقريبا 4 نفر من القياده بتاع SPLM IO اجتمعوا مع جاكايا هم سندر ربونا مالوال هي كانت ممبر بتاعت الديليجيشن. انجينير جوزيه مالوال كانت ممبر اوف ديليجيشن. انجينير فاروق الكوز كان ممبر اوف ديليجيشن. وكذلك هونوربل دكتور كونغ
هو كان برضو member of delegation. يعني in summary SPLM-IO المشي اجتمعوا مع جاكايا كاكويتي 4 نفر, one already I mentioned the name. The funny part of this meeting is this, and let me put it the way it is. عشان جنوبين مرات جزء منكم في club house they will be crazy, mind of information, they will start running يعني كده كلام غريب جدا وبعدها يتحول للشتائم وقب ولب لب لب لب. But let me put it straightforward as my own information from the delegation, those who met with Jakaya. أول حاجة جاكايا قالوا للناس آيو وفي ناس آيو قاعدين في الروم ده, انتوا بعدين ممكن تيجي فوق. لو if you guys communicated with your leadership, I communicated with them. Now أول حاجة يعني جاكايا ده أنا نريد ننظر نحلل ذاته السيكولوجية بتاعت جاكايا, وجاكايا بقى يلعب جيم مع المعارضة in favor بتاع SPLM-IG. اجتماع بتاع جاكايا مع ناس آيو, أول حاجة جاكايا قالوا للناس آيو, سألهم سؤال قال اسمع يا ناس آيو, انتوا 200 أتسجلوا للانتخابات, أتسجلوا الحزب بتاعكم للانتخابات. Take notes, take notes, whoever want to contribute, take notes. يا ما تجيني تغلط ساكت. I don't like to talk after my presentation because I allow others to speak. Okay? And delegation بتاع آيو they were shocked. They were shocked. يعني instead Jakaya briefing them, Jakaya start attacking them. Attacking delegation بتاع SPLM آيو. قال اسمع انتوا ذاتكم انتوا هتسجلوا للانتخابات 200. point. انا ما ادري اتكلم كثير بس I want to make comment on 2 point only and then انا ماشي I will go to the presentation وكده. بعدين كم تاني قال شنو الناس هايو, قال لهم تاني يا اخي اسمع, لو انتوا ما جاهزين تسجلوا للانتخابات هسه انا ممكن اتكلم مع رئيس بتاع مجلس الاحزاب السياسيه, وانا ممكن اتكلم مع بريزيدنت كير يدوكم another 1 month. take notes, take notes. انا ما زي اعمل analysis هي, لو انا لو قلت اعمل analysis it will take time. Let me put this one out ونمشي في الحلقه وبعدها we go to club house. Okay, then 2 point. Point number 1 start attacking us alayo انتوا هتسجلوا الحزب بتاعكم 200 للانتخابات. نمرة 2 قال لهم لو انتوا ما جادين انا ممكن اتكلم مع الرئيس بتاع مجلس الاحزاب السياسيه, وانا ممكن اتكلم مع بريزيدنت كير to give you another 1 month for you to register your party. نديكم another تاني شهر كامل عشان تسجلوا حزب بتاعكم SPLM-IO عشان انتوا تشاركوا في الانتخابات. اوكي تمام. This point. Now these are 2 points. The third point, Jakaya mentioned it when the delegation asked him about Dr. Riek Machar. This is what Jakaya said. أنا ما أضيف فيه حاجة كده ولا أعمل تعليل. جاكايا قال الديليجيشن بتاع رايو, قال هو اجتمع مع بريزيدنت كير, وكير قال له هو ما بيطلق صراحة بتاع دكتور رياك مشار الآن. اسمع كلام ده كويس, ما بيطلق صراحة بتاع دكتور رياك مشار الآن. تمام. بس وانا جاوين قال جيبه مالك علي انا. والله يا جماعه لو في زول ممكن نرسل لي الاغنيه ده, جيبه مالك علي انا, جيبه مالك علي انا, بالله كان زول يفتش لي الاغنيه ده رسل لي في ماسنجر عشان بعدك نشغله بعدين. كويس. طيب جاكايا قال لهم للديليجيشن بتاع رايو, قال in regard of release of رياك مشار, شوف افريكان يونيون انا لكم تعاين الجسم اللي اسمه افريكان يونيون ده كويس جنوبين. قال يا اخي قاعد مع سلفا, وسلفا كير قال له, قال هو ما يطلق صراحه بتاع دكتور رياك مشار, وهو هيخلي المحكمه يمشي ويتم محاكمه بتاع دكتور رياك مشار. وقال بعد ما يحاكموا دكتور رياك مشار سلفا كير قال هو هيطلق هيعمل عفو عام لرياك مشار. You guys, you take the notes. You take the notes. I have my own analysis. لكن أنا ما أقدر نعمل analysis ده هسه. أنا مرات لما نعمل analysis I will be blamed. And I'm not ready for مشاكل اليومين دين. In a composition that we are in deep shit with Kiir regime right now. Let us focus about Kiir regime more than we turn to this. Okay? Now, Jakaya قاعد يقول لأيو
رساله جابوا وده زول مندوب بتاع افريكان يونيون زول مندوب بتاع افريكان يونيون قال اسمع انا قاعد مع كير وكير قال هو ما بيطلق سراح بتاع دكتور رياض مشار والا يتم محاكمه بتاع دكتور رياض مشار وبعدك هو يعمل عفو عام لدكتور رياض مشار. ده كله سيبوا لكم انا بسيبوا لكم عشان بعدين we talk about it. اذن خلينا نجي في الحلقه. ده لقاء بتاع ايو مع جكايا معناه ما في طريقه لاطلاق سراح بتاع دكتور رياض مشار. اذن الشغله دي الكوره رجعت في ملعب بتاع رسفيلا مايو والمعارضات الثانيه والشعب بتاع جنوب السودان. ده انا بخليه بعدين لاناليسيس لما نمشي في كلاب هاوس. خلينا نمشي في توبيك بتاعتنا. ليه مثلا انا ما اقدر امشي كتير ما راح اقعد كتير. ليه مثلا سلفا كير ما داير يطبق اتفاقيه بتاع 2018؟ سيمبل انسر للسؤال ده. سلفا كير يا جماعه بيجا ديكتاتور. سلفا كير بيجا ديكتاتور. سلفا already become a dictator. وسلفا هو ما مستعد يتنازل عن السلطة. وسلفا ده زول وبالمناسبة the guy is very honest. But the problem is with us South Sudanese leaders and people of South Sudan. سلفا كير يوم ده باغان جاينا قال سلفا ده قال يا جماعة أنا السلطة ده ما بسيبه وإلا أنا بسيبه زي طريقة دكتور جون جرن سابوه السلطة. Full stop. The point number 2 سلفا كير يطول باغان قال أنا جنوب السودان ده بلخبطوا لكم بيعجنوا لكم. قال يوم أنا أسيب جنوب السودان ده يوم أنا بطلع أنا بمشي من جنوب السودان يا جنوبين أنتوا ما تقدروا to collect South Sudan to put it together. ده كلام بتاع President Salva Kiir ما يردت. Okay? Now we جنوبين believe in Salva Kiir will do something good to us. أول حاجة اتفاقية بتاع 2018 اتكلم عن 6 نقاط. اتكلم let me اتكلم عن 4 نقاط أساسية المفروض يتم قبل النهاية بتاع فترة انتقالية. 1 اتفاقية اتكلمت عن permanent constitution صياغة بتاع الدستور دائم لجنوب السودان. الإشكالية بتاع الصياغة بتاع الدستور دائم لجنوب السودان هذا يتنافى مع طموحات بتاع بريزيدنت سلفا كير مياردد. ده بوينت نمبر 1 اللي خلى سلفا كير ما يطبق الاتفاقية. ليه؟ لأنه أنت لما تعدل الدستور ده what are you doing؟ لما تعدل الدستور ده بتاع لما تصيغ دستور دائم لجنوب السودان معناه أنت بكل البساطة هتشيل صلاحيات بتاع سلفا كير برا كديكتاتور. يعني صلاحيات دستور بتاع جنوب السودان بتاع 2011 والمعدل في 2023 focus with me. وده حاجة كتير ناس قاعدين يفوتوا. they don't get this one. دستور بتاع جنوب السودان المعدل بتاع 2011 وتم تعديله 3 مرات ولا 4 مرات ديل في نقاط جوهرية بتاع الدستور ده ما التعديلات ده ما حبشهم خالص. نمبر 1 كل التشينجز كل امندمنتس اللي حصل في الدستور بتاع 2011 ما حبشت ماده 101. نمبر 1 ماده 101 functions of the president الوظائف بتاع الرئيس بتاع جنوب السودان. كويس. وزي ما قاعد يقول كتب امباسادور قال بريزيدنت كير في الدستور بتاع 2011 عنده 21 سلطات. خلينا نحاسبهم. انا الدستور نقطه ده عندي امباسادور اي برنتد الحاجه ده نقطه مهم جدا للجنوبين. يو جايز نيد تو اندرستاند ليه سلفا كير ما طبق اتفاقيه بتاع 2018 وسلفا كير لو يقول لسه رئيس ما يطبق اي اتفاقيه يتم توقيعه في جنوب السودان لا يغود هذه الاتفاقيه الى تعديل صلاحيات بتاعت سلفا كير الربنا والقيادات بتاعت الحركه الشعبيه الدوله سلفا كير في دكسه من الدكسات بتاعت الزمان. قيادة الحركة الشعبية في 2011 دقسوا دكسة من الدكسات بتاعت الزمان وده دكسة بيسموه الدكسة بتاعت العمر. والناس ديل ما يقدروا
لا اي وقت من الاوقات الا يرجعوا للكومن سنس بتاعتهم. They need to sit down with themselves, they need to forgive themselves, they need to unite themselves if they want to challenge Salva Kiir. لكن نفرين هنا ونفرين هنا ونفرين هنا ونفرين هنا وواحد هنا، يعني شويه هنا وشويه هنا وشويه هنا وشويه هنا. And also they claim they want to challenge dictator. That is a joke, you know. Ambassador, brother, love you, but that's a cat attack. Yes, ما شويه هنا نفرين هنا 5 نفر هنا قالوا لنا عمل له تحالف. 5 نفر هنا قال لنا عمل له تحالف. 3 نفر قال عمل له تحالف. نفر هنا قال واقف براو. نفرين واقف براو. كل نفرين كل قرار جروب واقف براو. ده واقف براو. ده واقف براو. وقالوا they want to challenge dictator. They want to challenge a dictator with power بتاع الدولة والريسورسز والميليشيات متيانغانيور ودود كوباني وأقوى لكم مصيبة زمان كل الميليشيات القبلية دي. This is very interesting. I'm just kidding you guys. Let's move forward, okay? So هنا this is a problem يا ambassador ولكل الناس المشاهدين. Now صلاحيات بتاع سلفا كير الغيارات بتاع الحركة الشعبية دقسوا في الدقسة بتاع الزمان واللي هم قاعدين يشاهدوا الفيديو ده. كل القيادات I know you guys are feeling sorry. كلكم بين الناس البرا والناس الجوا اللي انتوا دقستوا وانتوا قلتوا انه حركة شعبية لازم يسيطر على جنوب السودان وحركة شعبية تنظيم ديكتاتوري ونينا يا حررنا البلد ونينا الجنوبين طلعنا دينكم ومرقناكم برا من جلابة ونينا نحكمكم ونمرمطكم ونستعبدكم ونهينكم ونذلكم. تمام؟ قلنا اوكي. الحركة الشعبية instead they challenge Salva Kiir انه يا سلفا الدستور ده الصلاحيات دينا بنخط لك في الدستور ده. لو في واحد من غيارات بتاع الحركة الشعبية بكرة هيكون عنده طموح عنده intention انه داير يجيف في كرسي ده، هل سلفا كير ده هيديك له ولا ما هيديك له؟ غيارات بتاع الحركة الشعبية ما نظروا لحاجة ده. الساقوا دستور. هذا الدستور it was a centralized constitution. It centralized the power بتاع جنوب السودان كله بتاع كل المؤسسات. السلطات بتاع السلطة التشريعية والسلطة القضائية كمؤسستين مهمتين شالوم سلفا كير جراب them وكلهم السلطات دي كلهم جد خطوا في يد بتاع سلفا كير ما يردد. وسلفا كير لما اجازوا دستور قال شبيك لبيكم يا جنوبين. هنا اليوم President Salva Kiir I'm the president for the Republic of South Sudan always. قال يوم ده كلام ده أنا ما أعرف somebody can correct me. قال I will be always the president of South Sudan. Junubin, you guys like it. Junubin, you don't like it. I am always the president of South Sudan. This kind of a statement itself is tell you a lot. The President Salva Kiir وشال السلطات ده ويستخدم السلطات ده ذاته يضربوه الناس داخل الحركة الشعبية الدايرين ينافسوه والدايرين يشيلوا السلطة ده منه. زي ما ذكر السفير واحد يشيل السلطة كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 كده 20 يا امباسدر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 يس 20 السلطات ده يا جنوبين. السلطات ده كرست كل الفاوة في يد بتاع سلفا كير. اول حاجه من السلطات ده عشان ما اقدر نقرا كتير عشان الزمن. اول حاجه موضوع بتاع national security and emergency powers. الماده A وماده E وماده N وماده R وماده S. انت لما تقرا الماده these articles the president holds absolute operational authority as a commander-in-chief of the defense forces and supreme commander of all regular forces. ده المودة ادى سلفا كير سلطة مطلقة خالص. الرجال بتاع الحركة الشعبية ما فكروا في الكلام ده. ما فكروا في الكلام ده. For the reason they know it. They did not think about it. Okay? كويس؟ Even السلطة بتاع إنه سلفا كير to declare war.
sulta bitat inu Kiir to clear war, it was not restricted. Wambasa nita guide fi rumita zol bita kanun. Wal muwada indaka sulta da was not restricted by law. Yani ma, yani fi Sudan, Umar al-Bashir كان في دستور بتاع السودان بتاع 2005 ممكن يحلل حرب، لكن لازم يتم اجازه بتاعه من قبل البرلمان. لو البرلمان ما اجاز الحاجه ده الاعلان بتاع الحرب يعتبر باطل. في دستور بتاع جنوب السودان بتاع الحركه الشعبيه بتاع 2011 الدستور الدغوبو انكولونيو دي اديغو الوقت ده زعيم بتاع الاقليه بتاع دي سي في برلمان بتاع معارضه وكسر له سنه. ليه؟ لانه دي سي وقفوا، الناس الوحيدين اللي وقفوا لادي انكولونيو دي اديغو دغولك جلدولك وما جلدو ساكت دغولك لادي ما كسر له سنه. لو لانس كوشم بتاع دونيودي وزير بتاع الثروه السماويه عنده سنه واحد في كوشمه مكسور. الناس كسروا ده دي زي تايجر ديفيجن بتاع بريزيدنت سلفا كير، لانه دي سي was against passing that constitution. الوضوئيه بتاع الحركه الشعبيه داخل البرلمان سكدوم ادوم قروش، الناس المغمغوا ادوم قروش وبالمغمغ شديد لسه عددوا بالضرب وبالقتل. they went كلهم kept silent and they came they passed the constitution. تتذكروا الكلام ده كويس يا جنوبين. ده باور ادول بريزيدنت كير. سلفا كير الليله ده بيعلن حرب ولا بيحتاج لبرلمان ولا بيحتاج لقضايا. كويس؟ الفيدرال انترفنشن الباور ده ادول بريزيدنت سلفا كير. السلطه التشريعيه وصلاحيات بتاع الجوديشال انترفنشن كل الصلاحيات ده ادول بريزيدنت كير. ما في رئيس القضاء بيعينوا الرئيس من دون ما يتم اجازه بتاعه. عشان كده كل الرؤساء بتاع القضاء سلفا كير بيعينهم، ده ناس بيجوا سلفا كير بيعينهم for them to come and work for كير save for كير. ما لدولة بتاع جنوب السودان، لانه برلمان ما اجاز تعيين بتاع رئيس القضاء. so what going to happen؟ معنى سلفا كير بيجيب الرئيس قضاء اللي بيجي بيشتغل بناء على الرغبه بتاع بريزيدنت سلفا كير ميار. ده الدستور بتاع 2011. دستور بتاع 2011 بتاع سلفا بتاع راس فيلم ادى سلفا كير صلاحيات بتاع حل البرلمان ذاته. شفت الشغله دي كيف؟ برلمان ده يعني كل من الاغبياء، وانا افتكر ان شاء الله انتوا قاعدين تشاهدوا لايف فيديو ديل انتوا ديل برلمان بتاع ترزيه من ثلاث ارباع بتاعكم اغبياء. you guys take it an insult from me with a check. take it. تزعل ما تزعل ده مشكلتكم. you guys take it an insult. كنت شله كده من الاغبياء. انتوا كيف تجيزوا يعني صلاحيات بتاعت انه كير ده؟ انتوا ناس منتخبين من الشعب. imagine شوفوا تناقض كيف في جنوب السودان. برلمان منتخب من الشعب لكن ممثل بتاع الشعب لكن بغباء منهم وبجهل منهم وبانتماء بتاعهم لتنظيم اللي اسمه اسفيا المويه ده اجازوا الماده ده. ادوا صلاحيات لسلفا كير انه سلفا كير ممكن يحلهم زار يحل البرلمان ده. very sad indeed. today برلمان ده كل مره بيجيبوا رئيس بتاع برلمان الداري يمشي اجنده بتاع سلفا كير. تاكل وتشرب وتاخد قروش وتعمل فساد. تعال you're a good guy. you'll be appointed as a chairman بتاع برلمان ده. ما نمشي بعد من كده. برلمان ده يعني دستور ادى سلفا كير صلاحيه بتاعت اغاله الوزراء ومش الوزراء، سيب الوزراء والوزراء مع سلفا كير عينهم. دستور بتاع 2011 ادى سلفا كير صلاحيه بتاعت طرد الولاة بتاع ولايات المنتخبين. طيب جزء منكم هسه مبسوطين ومعتفلين. قالوا لنا ماشيين الكشن. شفتوا الغباء ده قدر شنو؟ هسه في كلام هاوس وفي جنوب السودان they are happy. انا ماشي I'm going to run to be governor. منصب بتاع governor. انت يا غبي معلش you guys take it. I'm hard on you guys. انت يا غبي انت هيتم انتخابك من قبل المواطن، لكن سلفا كير عنده حقية انه انت جيل بعد انتخابك ده. كان انت ما عملت سلفا كير ديرو دان قرار ديجري اوت.
انت مش غفنة وانتوا ماشيين الانتخابات بتاعتكم ده كان انتخابوك سلفا كير عنده رايت تو ريموف يو بعد الانتخابات بشهر. اذا عمل لبس الراس قوي وجاي بتتبجى قال انا انتخبوني. ليه؟ ما في زول ويجي want to make a stupid argument with me here. هنا يا ادوارد what؟ انت ماشيين الانتخابات الدستور بتاع الناس ايوه قاعد يقول نعدل الدستور ده. واحده من النقاط الرئيسيه بتاع تعديل الدستور ده انه صلاحيات بتاع رئيس الجمهوريه ده في صلاحيات we need to remove them and في صلاحيات we need to restrict them. لان ده ديكتاتور. اننا بقينا سلفا كير ديكتاتور بقينا ديكتاتور. Now see or still some people that will come here they want to make an argument with me and with us. ده نقطة. إذن سلفا كير ما يشتغل إنه يعدل صلاحيات بتاع الدستور بتاع 2011 وما يطبق أي اتفاقية مع أي زول الممكن تقول دير تعدل الاتفاقية. طيب نعمل شنو؟ خلي الناس اللي يجوا يدخلوا بعدين شعب بتاع جنوب السودان. ده نقطة مهم جدا. نقطة تانية شنو في كلامنا ده؟ الاتفاقية اتكلمت عن population census. الاتفاقية بتاع 2018 اتكلمت عن security forces unification اللي هو necessary unified forces. ليه؟ لأنه ما ممكن تتكلم عن انتخابات وجنوب السودان فيه 250 إلا مجموعة عسكرية. under different names. So what are we talking about? هنمشي انتخابات كيف؟ وإننا 200 وشوية ميليشيا مجموعة عسكرية. SSP ده ميليشيات. تايجر ديفيجن بتاع سلفا كير ده ميليشيا. دي سكيورتي ميليشيا في شكل المؤسسات. لابد أن يتم تكوين جيش وطني، جيش مهني، ولا بتاعه مال الاشخاص ولا بتاعه للدوله بتاعت جنوب السودان. عشان لما ندوت يختلف مع ايمانويل الجاوين ما يستخدم المؤسسات بتاعت الدوله ويضربوا ادوت. اذا ادوت يختلف مع ايمانويل الجاوين الجيش والناس السكيورتي بيجي بيدخلوا يوقفونا يا يخطونا في الحد بتاعتنا. لاحظوا القصه ده وين؟ المؤسسات الامنيه القاعده الليله في جنوب السودان كلها دي مؤسسات الولاء بتاع لبريزيدنت سلفا كير. ولو انا ما قلت انه الرؤساء بتاع الاجهزه الامنيه ده كله من بار غزال اكسبت سلطان ده من على النيل وزير الدفاع. باقي الاجهزه الامنيه الاساسيه ده كله من بار غزال. كلام ده صار ما صح. يعني ذاته فقد المنطق بتاعت الهياديه وبتاعت مؤسسات اللي بتمثل كل شعب بتاع جنوب السودان. يعني شنو بكل بساطه؟ يعني المؤسسات دي ولا بتاعه لبريزيدنت سلفا كير ما يردد. ده نقطه. I want to make it quick. انا ما بتم ساعتين. I want to make it quick. عندنا ساعه و25 دقيقه. Next 10 minutes I'm going to end the show. النقطه نمر 4 اللي هو نقطه بتاع restriction of civics and political space في جنوب السودان. انت قاعد تتكلم عن انتخابات. الاطراف الوقع على اتفاقيه بما فيهم الايو ما مسموعين يمارسوا نشاط سياسي في جنوب السودان. What kind of election are we talking about? What kind of election this regime of Salva Kiir they talking about? ودي شرط اساسي في الاتفاقيه. عندك نقطه بتاع refugees returning and internal displaced persons. بالنسبه لسلفا كير he doesn't care. ليه؟ لانه بالنسبه لسلفا كير بار غزال كله قاعد في المناطق بتاعه. بار غزال بالنسبه لكير ريجيم ما يتشرد. بار غزال ده ما يتشرد. let me be frank with you جنوبين. كير does not care. واسمعوا الكلام بتاع بروفيسور بنديغو اول امبارح. he does not care about returning بتاع refugees. ليه؟ لانه بالنسبه لسلفا كير بار غزال is enough for him to vote for him. كل السنوات بتاع الحرب ده بار غزال ما يتشرد لسه قاعدين المناطق بتاعهم. الناس المناطق اتشردت قريت استوائيه
وجريت أبا نايل. ده الناس اللي قاعدين في IDPs وده الناس اللي قاعدين في ده الناس اللي قاعدين كريفيجيز وده الناس اللي قاعدين في internal displaced areas under protection بتاع United Nations. So بالنسبة لديس وراب elites في المسؤولين عن الانتخابات و political parties commission something like that, they does not worry about the returning of the refugees and internal displacement بتاع Equatoria ولا بتاع Upper Nile. So they don't worry. عشان كده بروفيسور أبنديكو ده مسؤول بتاعه لو زول كان أمين. لكن yesterday he was very arrogant. قال اسمع يا أخي الناس if they want to return is okay, want to come is okay. And also if they want to vote, whatever they are, they should pressure the government. Really? ده معناه شنو؟ معناه these Barghazal elites, they don't care about others, people from Upper Nile and other people from Barghazal, Iswaiya, to return to their areas for them to be able to vote freely in the coming election. This نقطة. خلينا أقف على كده. آخر حاجة وده نقطة مهم. باقي البنود التانية ده I don't want to talk about ما مهم. طيب. أنا في واحد من الحلقات أنا قلت هنا يا جماعة بريزيدنت سلفا كير جنوب السودان ماشي يبقى واحدة من ماشي يبقى كينجدوم سوري. أنا قلت جنوب السودان ماشي يبقى كينجدوم. في ناس عندهم رأي في الحاجة لكن أنا قلت لا. even النظام بتاع الوراثة نظام بتاع الوراثة بتاع السلطة دي واحدة من الأنظمة السلطوية الاجتماعية وزير مجتمع بتاع دينكا بتاع جين. مشكلة ده نقاش فلسفي نقاش علمي. We need to discuss it because what is happening now, this is because finance they want to make a stupid argument. You know what Edward is saying is not correct. No, يعني الدينكا ولا السلطان كان سلطان ده مات ولا ده بيكون سلطان. مشكلة ده نظام وراثي. السلطة المناطق بتاع الدينكا في شلوك ما عندنا حاجة زي ده. يعني مثلا هسه في منطقتي السلطة قبل كم سنة كان عندي جدي نيوضو. بعد ما جدي نيوضو فات عملوا انتخابات كان واقف فوق ودامي الآن الأمد الآن جون ديكوان وكان واقف تشول داك جاكو تشول داك الله يرحمه توفى واي من أقوى الأمد المروا في مناطق التاريخ بتاع نكديار in addition لجدي نيوضو. Now لما مشي الناس مشي انتخابات انا كنت ما في انا مشيت لكن الناس اللي مشوا وقفوا انتخابات ما قالوا بيكوز نيوضو مات والله اني لازم اجيب افيد بتاع نيوضو يدوى الشيخ عشان يقعد في مال جدو نيوضو ولا انا لازم لانه نيوضو مات وكان عمده لازم اننا نجيب وات نيوضو فاول ولا نجيب واحد من يال بتاع نيوضو عشان يجي يبقى العمده بتاع ناقديار. نو ما عندنا حاجه زي في شال. انت العمده المات الاسره يعني مثلا زي الناس المنطقه الملوكيين حق يعني الاسره بتاعت نيرد جولديد هنا عندنا حق كلنا تو كونتست في الحاجه دي. اوكي عشان كده تشول فاس وبعدك جون لوس ذا الكونتست يوم ده جون اجر نجح ويا اسهم ده بتاعتنا. بعدين لما جون كان الله يطول عمره وان داي لو ما في بيحصل كونتستيشن وبعدها عشان الناس يمشي ينتخبوا زوله تاني. كير الان ان ذا جين حاجه مختلف. ما دي نقطه مهم جدا جنوبين you should not deny it. If you don't look into this is the way جنوب السودان is going to it. Let me explain it. في دينكا لو سلطان بقى رئيس كويس ومثلا مات ما في جنا مسكين تاني تقول يبقى جنا سلطان. لو في زول عنده راي في كلامي ده تعالي بعدين فوق ما مشكله ما we are here to discuss. We are discussing very important issues بتاع affair بتاعنا بتاع جنوب السودان. كان مثلا السلطان دين مجود مات سلطان دين مجود من مات ما في جنا مسكين تاني من ابي قالوا له تعال ابقى شيل المقعد بتاع دين مجود جابوا الزول الخليفه اسره بتاع دين مجود ذاته. طيب what does that mean? Let me connect الحاجه ده. That mean انتوا بكره ما تستغربوا لو سلفا كير ورث السلطه بتاعه السلطه دي لبيته ادود سلفا كير. ما تستغربوا والماشي في جنوب السودان وده نقطه بتاع خلاف بتاعي كثير مع ناس كثيرين.
Okay? That it got nothing to do with Jing. Jing is not being consulted. Denga Tagabila. Lofina is being consulted. Del nas Salatin bitat Warab Salva Kiir jay min kushum betu mukida. Ihtimal nas will be doing consultation and they are deeply involved in whatever happening in Juba, Sudan. But the other Jing from Maratanida, nobody care about them. Lanuda, the type of dictatorship. Al Kirgadi Amoda. Now, Salva Benabitu Adut. Ufi nukta muhim jidden. I want to talk about it in Manana Gul Kalamida. Aurikum Salva Kiir gad yemni mamlaka de kef. First of all, Salva lo kan mader lo nina kan fizol bugulena mak Salva ma kan der yemni mamlaka fi Junuba Sudan au nizam bitad warasa ma fi reason Salva Kiir dakhal bulmel fi sijin wa gal bulmel lana bulmel ma min warab wala min kwajok wala min akon bulmel lezol min awil hinak bayid hinak udenka wala kim min awil lakin because huwa ma min usra bitad sulala bitad president Salva Kiir mayardi ushafu bulmel they want to use him bulmel naman amalo gurun ولد زي ما قال فنان كابلي 200 تكبر يعلي وتشيل املي بولميل شاف شمع عباطه قال هو كبر وهو خلاص هو مستعد يشيل السلطه في جنوب السودان وبدا يقول لسلفا كير I'm going to protect you, I'm going to protect the veterans, I'm going to kiss your feet, blah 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 blah. بول سلفا كير قال هوي this guy is very dangerous. أسرة بتاع سلفا كير قال هوي this بولميل is very dangerous. The guy وصل خلاص. يعني زي ما قاعد يقول اهل الشلوك نيانيل ده اغوذا وانا قاعد خلاص. And I don't want to explain it, but anybody can explain it. يعني الشلوك ده بيقول قاعد نيانيل ده وانا قاعد خلاص وانا قاعد ما انا خلاص زول وصل الجيف خلاص. زول الشغل ده وصل جت طوال سلفا كير took a decision humiliating Bullman, remove from the power, being humiliated, قعدوا في البيت شالوا من فريق لجندي. يعني حاجه غريب جدا ما حصل في التاريخ العسكريه من فريق لجندي وقعدوا في البيت وبعد شويه زار دخلوا في السجن اسب والميل قاعد يتكلم معه in the blue house في اندر ارست واتهموا لك بفساد. كل الفساد بتاع جنوب السودان ده كله شت اللي عملوا سلفا كير والاسره بتاعه كله شالوه خطوه في راس ابو الميل المسكين ده. قالوا ابو الميل يا السبب بتاع الدمار بتاع جنوب السودان. جنوبين ناسين انه زول مسؤولا تدمير وخراب بتاع جنوب السودان ده زول اللي اسمه سلفا كير ميارد والاسره بتاعه. سلفا كير عمل شنو؟ لا يورث السلطه لبيته. عمل شنو؟ قام خلق منصب وهمي. منصب ده خلقه مع بولميل. the first one خلق له منصب ده بولميل. ومن هذا المنصب الوهمي ده the so called senior envoy for a special program, this nonsense and this rubbish title, you know, senior envoy for a special program. What the hell is that in terms of the government portfolio? ده شنو الحاجة دي؟ What is this? Nobody can explain this. Today, the so-called senior envoy for a special program she is involving in every affair بتاع جنوب السودان. هي الآن الرئيس الفعلية لجنوب السودان ده أدود سلفا كير. القرارات بتاعت الطرد ده أدود يا أبو وقع له قاعد يصور توقيع بتاعت والده. خليك من كده. أنا اللي حاسة أنا سمعت قبل كم يوم إنه أدود وصل أبعد من كده. أخوه اللي اسمه تيك ده عمل له بلوك إنه قابل أبوه سلفا كير ميادد. Could you believe that يا جنوبين؟ ده أدود سلفا كير. لأنه أدود ما داير الباور ده يمشي لسلطة يمشي لتيك ميادد. لا أدود وصل لدرجة إنه وقعت زور الإمضاء بتاعت أبوها ونقل تيك لواحد من السفارات. يعني سلفا كير ربنا من قبل كم يوم تيك داير يسافر مشى لأبوه to say hi to him because he's living. أبوه نقله قال أنت ماشي وين؟ قال أنا جيت to say hi to you because أنا ماشي. أنت ماشي وين؟ أنت نقلتني لواحد من الدول. أنا ما داير أذكر الدولة ده. سلفا كير قال له no أنا ما نقلتك أنت ما ماشي أي محل. ده كلام حصل مع تيك قبل كم يوم. ده معناه شنو؟ معناه أدود she's trying to eliminate anybody from Kiir family. الشعب is dangerous وداير يشيل السلطة بتاعت president كير. very interesting. مش حلقة this very interesting. نقطة نمبر واحد. نمبر اثنين president سلفا كير عمن نفسه عمن أسرة بتاعه عمن السلطة بتاعت سلفا كير عمنه من خلال يال بتاعه. أوريكم له كيف. وده indication بتاعت وراثة بتاعت السلطة في جنوب السودان. indication بتاعت وراثة بتاعت السلطة في جنوب السودان. you deny it just
is on your own risk. Ita barak bas. Ma idwa the sheikh, I'm not part of it. Gam Salva Kiir amal shino. Ayyan adud bitu khataw haja isima special senior envoy for a special program. The first month of that. Khare junubin kullu marra anina we talk around kida anina gadana live barra kida min kunu lafin. Let me address you tonight junubin. Khalini nakhatuku walera. Khalina sa, let me ask a very stupid question. هل أدود ده اشتغلت في حكومة بتاع جنوب السودان قبل كده؟ أنا داير ناس you guys answer that question. Did Adud work in the civil service بتاع جنوب السودان؟ طيب لو إجابة لا، أدود اشتغلت وين؟ أدود سلفا كير اشتغلت وين؟ Another question. لو نينا we agree إنه أدود she did not work before in civil service or service في جنوب السودان. What is the qualification اللي بيخلي أدود سلفا كير to be appointed as senior envoy for a special program? Senior, senior. يعني ما ساكن ما junior, senior. ولناس قانون معناه senior معناه شنو؟ أنا لما كنا meteorologist after a couple of years أنت بتبقى senior meteorologist. أنت عارفين senior معناه لما تبقى senior meteorologist معناه شنو؟ Now Adud, she is senior envoy for a special program. Qualification بتاع Adud شنو؟ experience بتاع Adud Salva Kiir شنو؟ جنوبين let's discuss الحاجة دي. ما نبقى أغبياء. ما نبقى أغبياء، ما نبقى قطيع من النهاية كشعب. يجيبوا لنا ساكت أي رمة عشان بيد الرئيس ولا بيد الوزير ولا الوزير ياخدوا في راسه بس قال because he is the daughter or he is the son of the president or is the daughter or the son of the minister. جنوبين بس عليك اللي بيشرب مريسة في البارات في يوغندا وفي كينيا عشان ولد المزير خلى التعليم بتاعه، خلى قرايته، انينا تيجينا في قرايه بعدك بكره بيجيبوا يقول لك اسمع عينوا كده because he is the son of the minister or he is the son of the president. Qualification بتاع Adud شنو؟ zero. Qualification بتاع Adud to be appointed as the senior envoy for a special program بتاع الرئيس because she is the daughter of President Salva Kiir Mayardit. Point number one. This position is the first position in the government to be held by Adud Salva Kiir. She did not work in the public service before. Point. نمشي نقطة من واحد. معناه هنا سلفا كير رتب لتوريد سلطة لواحد من الأسرة بتاعه. This today في جنوب السودان الليلة ده أنت لو داير قروش لازم تقابل أدود. In addition to that, أدود هي الزولة المسيطرة على المال بتاع جنوب السودان كله. أنا بيجي للتقرير بعد شوية. That will be the last point I talk about it ونفتح فرصة. نقطة نمرة 2. سلفا كير from nowhere جاب ولده جاب تيوك سلفا كير وتيوك سلفا كير ده is holding 2 roles in the government of South Sudan. وظيفتين. تيوك ده نمرة 1 he was appointed from nowhere. أول وظيفة له لما جابوا من السرار والمال اللي جابوه فوق ده. أول وظيفة له number 1 أينو third grade a third grade ambassador. Ambassador number 3 ولا I don't know what you guys call it. كويس؟ or a grade 3 ambassador. Ambassador درجة 3. and maybe في درجة 1 درجة 2 درجة 3. المهم أنا ما بفهم في حاجات كويس. إما فاروق ولا ambassador ماذا اللي جاوين they can explain this thing. كويس؟ but you know the first position لتيك لأنه ولا تاع سلفا كير جابوه من استراليا from nowhere طوالي ambassador grade 3 ambassador. This is number 1. Number 2, the second first position لتيوك Mayardit, he was appointed as a deputy executive director in the office of the president. Another information the people of South Sudan. This guy who masik المدير
بتاع special forces within control بتاع special forces والfinance within the office of Salva Kiir في J1. The guy is the one controlling الحاجة ده. Very interesting. Now you say now جنوب السودان في يد أمونية جنوبين من دون أواطي بتاعتكم. جنوب السودان and who controlling South Sudan right now? Who? أسرة بتاع President Salva Kiir. نمشي لنمر 3. نمر 3, the guy is name called Mayar Salva Kiir. كويس. This Mayar Salva Kiir served as a grade 3 ambassador assigned to South Sudanese foreign missions. واحد من الدول تقريبا هنا في وطن عربي ما اعرف الكويت ولا وين. المهم you guys go and make research, your own research. ده كان اول وظيفه له لانه هو اللي بتاع جانا سلفا كير ميار ديت. نمرة 4, the guy called Manut Salva Kiir. This Manut Salva Kiir first of all, is a general in the army. Number 2, he served as a deputy of presidential military special forces. هو نائب بتاع الرئيس بتاع القوات العسكرية الخاصة في جنوب السودان. That is very interesting. يعني هسه أنا لو سألتكم بكل البساطة كده, الزول الموصول الحقيقي منو عن special forces ده, ولا سلفا كير اسمه منو ده, ولا ده الزول المركبين المقعد اللي اسمه ما أعرف, I don't know what his name. ده منو. I will leave it to you جنوبين. So هنا هسه أنت بتلاحظ إنه سلفا كير أسرة بتاعت كير رتب ياله كويس وخدتهم في محلات مهمة. بالنسبة لولا بتعمل في foreign mission ده, what are they doing? They are following whatever happening in a foreign missions. يالو ديل or they report to their dad. مش كده؟ معناه هنا هسه what is happening is controlling political power. Placing the children into the key administrative and the foreign mission role to ensure tight control over the state. الكلام ده صح ولا غلط؟ الكلام ده صح ولا غلط يا جنوبين؟ النقطة الثانية شنو؟ economic control. أسرة بتاع سلفا كير الليلة مسيطرين على اقتصاد بتاع جنوب السودان. أسرة بتاع سلفا كير family ownership in oil, banking, security taxes sectors linked to the national wealth directed to the presidency في جنوب السودان. وعلى رأس الحاجة ده شركة اسمها ديس كروفورد بتاع دول سلفا كير و the rest of the companies. military present. أسرة بتاع سلفا كير عندهم present في المؤسسات العسكرية وبالذات الخاصة السيطرة بتاع جنوب السودان. نمرة 3 4 systematic corruption من قبل أسرة بتاع president كير. أدود سلفا كير في كنترول. عندنا تقرير بتاع United panel of experts, and you guys can go and read the report. It is very important report. A report I think it was issued on September 16, 2025. اللي هو R-ARCSS60/CRP.5. انت لو كتبت ده بديك التقرير details التورط بتاعت family بتاعت سلفا كير وأدود في الفساد through the company بتاعه ده اسمه كروفورد ده. شبكة اقتصادية عائلية والتحكم في الإيرادات بتاع الدولة بتاع جنوب السودان. تتحكم هذه الشبكة المرتبطة بعائل الرئيس
في شرايين الحيوية للاقتصاد الوطني في جنوب السودان، ولا سيما أيضا قطاع استخراج والتصدير بتاع النفط والوقود ووقود إعادة الإعمار والمشتريات الحكومية. وكلام ده كله في التقرير ده عشان الزمن I don't want to read it، انتم احتمال تطلعوا عليه. التقرير ده يعني فصل الحاجات ده بتفصيل دقيق جدا. الشركة بتاعت أدود سلفا كير قاعد يعمل شنو. التقرير ده ذاته قام اتهم أول حاجة إنه هذا الشركة يتسبب هذا احتكار بتاع أسرة سلفا كير في تجفيف منابع الدخل القومي بتاع جنوب السودان، حيث تسحب المنبعات بتاع النفط والموارد السيادية مباشرة إلى إصابات خارجية بدلا تهزيز الاحتياط النقدي للبنك المركزي في جنوب السودان. والتقرير بقول إنه ده بتاع الأمم المتحدة وبانل اكسبرت أدت إلى انهيار العملة المحلية والتضخيم المفرط. شركة الكروفورد كابيتال شركة دي بتقوم بتعويل الأموال العامة كويس. حسب التقرير بتاع UN الشركة دي مسجلة في بريطانيا والواجهة الدولية لأبرز في هذه المنظومة بتاعت جنوب السودان، وحيث تواجه اتهامات ثقيلة كبيرة جدا. إنه الشركة دي ذاته أصبحت كملاذ لتمرير غسيل الأموال وجمع عائدات الدولة وتحويلها إلى حسابات وواجهات خاصة تابعة للنخبة المحلية الحاكمة والأسرة بتاع سلفا كير. نقطة. استغلال الشركات المسجلة في العواصم الغربية مثل لندن ويهدف إلى إضفاء طابع الشرعية القانونية على المعاملات المشبوهة والتهرب من العقوبات الدولية المفروضة على بعض الشخصيات في جوبا. التقرير بتاع UN قال شنو؟ The same report. قال خصخصة رقمية والاحتكار. الشركة دي بتحتكر نسبة 75% من جميع الإيرادات بتاعت جنوب السودان. يعني طيب إذا كان الشركة بتاعت أدود سلفا كير بيحتكر نسبة 75%، معناه دولة جنوب السودان بيكون باقي بنسبة 25% من الإيرادات اللي بيتم جمعها في جنوب السودان. عشان كده عندكم مشكلة بتاعت المرتبات، عندنا مشكلة في تسيير بتاعت مستشفيات، عندنا مشكلة في التسيير بتاع المدارس، عندنا مشكلة في أي حاجة. إذا كان الأسرة بتاع سلفا كير من الإيرادات بتاع جنوب السودان بياخد نسبة 75، معناه 25% بيتم توزيعها بين النخب والشغل بتاعهم العسكري هم شغالين فوق ده. لاحظوا المشكلة وين؟ ده تقرير بتاع UN. تقرير برضه قال تستحوذ شركة كروفورد كابيتال على إسا الأسد اللي هو نسبة 75% من إيرادات الخدمات الحكومية الرقمية بما يشمل الضرائب، الجمارك، وعوائد النفط الرقمي، تاركة نسبة 25% فقط للبلد يعاني من المجاعة والأزمات الإنسانية. نسبة 25% فقط. شركة بتاع عدود سلفا كير ده بيخليه للدولة بتاع جنوب السودان. معناه عدود is in control when it come into financial sector بتاع جنوب السودان. معناه أي زول إنت داير تعيش في جنوب السودان داير تلقى منصب لازم تمشي تركع لعدود سلفا كير مياردد. وزي ما ناس قاعدة تقول كده فوق ده إنه عدود she is our next president. عدود she is our next president. ناس قاعدة تقول لي ده. ها؟ المهم أنا ما داير أسيل أي زول. زول بقول عدود is our next president. تمام. ما مشكلة. خلي عدود يبقى president عشان يوريكم الاستعمار شكله هيكون قدر شنو. سلفا كير ستعبكم كم سنة؟ 20 سنة. جنوبي ديتو لو دقستو وديتو لو أسرة سلفا كير ديتو لو عدود إتو هتكونوا تعبانين تاني for next 40 years. You guys can see this thing is a joke. بلنينا شايفينه ده ولا حاجة تاني غيره. So انت زول بتكتب بجهل منك قال عدود she is our next president. عدود she is the president. ها؟ ليه سلفا كير يختار عدود يكون رئيس؟ يخلي الشعب بتاع جنوب السودان يختار منو يكون رئيس. مشكلة ولا كيف؟ شعب جنوب السودان يختار. آخر حاجة مقارنة بالواقع بتاعنا في جنوب السودان مع دولة بتاعت يوغندا. نفس السيستم بتاعت سيطرة وكنترول العمل المستفيني
في يوغندا ياو عملوا سلفا كير مياردت في جنوب السودان. أول حاجة في يوغندا let's look into nepotism and family rule in Uganda. في يوغندا يا جماعة over 20 members of Museveni immediate and extended family holding high ranking positions across the government and cabinet and military in Uganda. One, the same thing Salva Kiir is doing. The same thing. واغنى في جنوب طبعا الفاميلي واكستندed members وحاجات زي في جنوب السودان. You guys are aware they are everywhere. مش ده example بتاع يوغندا. Example بتاع يوغندا, this is what Salva Kiir is doing في جنوب السودان tonight. This is number one. Number two, let's talk about the most permanent relative integrated into his government regime, Museveni. First, Museveni في حكومته ده نمر واحد the first lady مرة بتاعه Janet Museveni. Janet Museveni, she served as the Minister of Education and Sport. And you cannot joke with this woman. Number one. Number two, Museveni في سلطة into his son. هذا المتحور هذا الجاهل اللي اسمه مهوزي ده. كويس؟ Hold the powerful position of the Chief of Defense Forces, CDF, making him the top commander of the Uganda Army. دولة Museveni. قبل كم يوم في صور أنا صورة ده عملت بوست امبارح شورت سكرين من واحدة في دولة بتاعت يوغندا والزولة دي نزلت في واحد من الأوبوزيشن مسكوه قبل كم يوم دقوا لك في الظهر ومشى بيته وكسروا بيته وهانوا مرته. ده دولة بتاعت Museveni, and this is what is happening في جنوب السودان. نمر 3, his brother General Salim Saleh, brother بتاعت Museveni, operate as a senior military commander and dominant economic advisor بتاع Salva Kiir. كويس advisor بتاع Museveni sorry. وانتوا عارفين التاريخ بتاعه ده زول برضه لئيم. اخر حاجه في الاسره بتاعت Museveni ده خليكم من انا ما قبل الاسره بتاعه يالو بقى معنا ده we did not talk about it. جاس المهلات المهمه. عندك step brother اخو مرته زول اسمه شادراك نازاري serve as a senior presidential advisor on the defense matters. ده اخو مرته step brother. يعني زي هذا سلفا كير شغال مع اخو مع اخوه غرغوري. انت عارف غرغوري هسه ما ده اخو ده step brother بتاع president كير. You guys know what Museveni is doing to the people of South Sudan. Sorry, Garguri doing to the Junubin. The guy is very arrogant. Arrogance ده يعوزها بيقولوا الشوية اللي تتعرق على رجليه ده يعوزوا اللي اسمه غرغوري ده. Now آخر حاجة وأنا عشان نفتح فرص للناس, طريقة تعامل Museveni مع المعارضة. ونفس الطريقة Museveni يتعامل مع المعارضة في يوغندا, the same things Museveni يhelp Salva Kiir يتعامل مع معارضة في جنوب السودان وتبوت دكتور رياك مشار under house arrest. Are we agreeing? مش كده؟ لأنه without support بتاعت Museveni Salva Kiir ما بقدر يخد دكتور رياك مشار في السجن. ولا will be able to defeat رياك مشار. But he was able to defeat رياك مشار لأنه يوغندا اتدخلت ودعموا Museveni دعموا سلفا كير مياردت. انت ممكن تلاحظ الكلام ده من خلال تعامل بتاع Museveni مع الغيارات بتاع المعارضة. على راسهم دكتور كيزا بيسيجي. كيزا بيسيجي ده وقف مع Museveni في الانتخابات 4 مرات. وكل مرة آخر مرة شالوه they grab him. مش عشان يعمل محاضرة في كينيا قبل سنتين, they grab him من كينيا from nowhere, بس it was speak up. شالوه grab him وشالوه ودوه جابوه
في يوغندا وزلوا لك ومحاكمة. This is what they are doing to Riek Machar right now. آخر نقطة نمرة 2 بوبي واين. You guys have witnessed وقوع بتاع بوبي واين في انتقال مرتين والقاعد يصل شنو لبوبي واين. وكذلك ديبيتي بتاع بوب one of the first ديبيتي بتاع بوبي واين زول اسمه محمد موانغا اللي هو كان هو لويا، هو زار اللويا بتاع البرلمان واللويا بتاعت بيسي اجل لويا كيسي بيسي. مرة فات دقولك وزلولك وشالك من برلمان لانه اللي وقف لويا بتاعت كيس بيسنجي. اخر نقطة نمر اخيرة اللي هي الناشطة سارة بريتي. هي a permanent civil society leader and vocal critics بتاعت نظام بتاعت موسفيني. درجة الإهانة اللي قاعد يعملوا له. To conclude ده اتجاه الآن الموسفيني كرس له في جنوب السودان. موسفيني كرس للنظام بتاعه ده لسلفا كير وبس عمل deported these ideas بتاع dictatorship how he maintain himself in power لسلفا كير في جنوب السودان. Now بعد المحاضرة ده كله if somebody asks me a question what is the way forward يا إدوارد الشيخ؟ What is the way forward? The way forward يا جنوبين to be honest with you لينا هنا الوضع اللي بينقصنا شنو؟ انتوا براكم هسه في conclusion لاحظتوا الزول اللي كنا متوقعين انه الهوب بتاعنا كاكاويتي او بسكويتي جا لجنوب السودان وطلع مويه ساكن اخذ شنطه بتاعه رجع في جوبا قاعد الان زاد هسه is championing election بتاع بريزيدنت كير. هو زاد قاعد يقول جنوب السودان ماشي election. But anyway, we know there is no election. طيب كنا متوقعين يضغطوا يتم اطلاق سراح بتاع الدكتور رياك مشار. الزول الزارو سي 5 بقرار بتاع سي 5 اللي قال يتم اطلاق سراح الدكتور رياك مشار ده الزول الليله زادو الجاء وزادو قاعد يقول ناس لايو والله قال سلفا كير قال ما راح يفيق رياك مشار الى المحكمه يستمر ولما المحكمه ينتهي قال يتم اطلاق سراح بتاع الدكتور رياك مشار. معناه المحكمه ده ممكن يستمر سنتين يخلوا رياك مشار في السجن ويعملوا اللهم دايرين يعملوا في غياب بتاع الدكتور رياك مشار واستمراريه الضغط على العضويه بتاع الحركه الشعبيه في جوبا والناس اللي قاعدين برا الا يشدوا له ويد يشد له في الحرب عشان يضغط مع المعارضات الثانيه. مشكله ده الحاجه النظام بتاع سلفا كير خطط له. طيب اننا نلجا وين؟ امريكا ترويكا اختفوا ببيانات وكل مره بيطلعوا بيان. طيب what is way forward؟ زي ما كتب واحد هنا قدلوك بول to conclude انا ماشي اختم خلاص. the way forward قدامنا الجنوبين اننا two way only. اننا two option. انا ما ادري اتكلم كتير. we have only two option. واحد نهنا ناس ما تهبط. people should not surrender. people should not give up. وكده حريه كده. مشوار صعب فيه عقبات في الطريق لكن at the end we'll achieve it. هنا هنحقق اننا دايرينه في جنوب السودان one day. اذا قدامنا طريقتين والطريقتين ديل بتاع الاسقاط نظام بتاع كير ده ما في خيار قدامنا كجنوبيين الا العمل من اجل اسقاط نظام بتاع كير. الخيار الاول خيار بتاع انتفاضه شعبيه في جنوب السودان والخيار لازم يستمر في تعبئه بتاع الناس. الخيار الثاني اللي هو خيار بتاع العمل المسلح ولازم يستمر. المعارضات ديل let them continue struggling. المهم they will get out one day. ده الخيارين قدامنا بس. والخيار الرابع والثالث ده خيار بتاع الاستسلام. يعني شنو؟ You see this politics is very interesting and very complicated. Sometimes اقول لك السياسه قال له انت فشلت تهزم العدو بتاعك ممكن تنضم للعدو بتاعك وتبدا ترتب نفسك تاني من جديد. يعني شنو؟
يعني خيار الثالث يا جنوبين انه نحن نقول لا يا سلفا كير علينا جايين جوبا كمعارضات ماشيين نحضر الدايلوج بتاع سلفا كير الجاي شهر 7 يوم 15. يعني ناس مانويل ناس فاغان يمشي جوبا يحضروا الدايلوج بتاع سلفا كير بتاع بوليتيكال بارتيز يوم 15. وبعد ذاك نحن نشوف النتيجه شنو. ناس مانويل ناس فاغان درس يطلبوا بروتكشن في جوبا، وبعد ذاك يمشوا جوبا ويقبلوا بيكونوا رديانين بالواقع ده. And then we'll take it from there again. ده خيار الثالث. طبعا انا just have giving options, but who is going to take that option? Nobody. مش كده؟ so ده خيارين قدامنا. لكن يا جماعه شكرا لكم للمشاهدين في فيسبوك وفي يوتيوب، ويعني نحن نلتقي في حلقات الجايه ان شاء الله اذا ربنا احيانا، ونستمر والنضال بتاعنا ده طويل، ونحن نكون قاعدين في شغل هود كده، شغل هود في عمق بتاع النظام بتاع سلفا كير. We are not going to leave them. ونحن ما هنستسلم لايزول، وإرادة الشعوب أقوى من إرادة بتاع الحكومات الشمولية والديكتاتورية. شكرا لكم. للناس المشاهدين عملنا ساعتين، أنا ما أقدر أمشي أكثر من ساعتين. لو عندك تعليق please join us on Facebook on Clubhouse. Sorry. God bless you all. Thank you.